أهلا وسهلا بكم في اللقاء العلمي الأسبوعي Scientific Monday. إحنا يوم الاثنين يا جماعة مع بعض كل يوم اثنين بإذن الله. يوم الاثنين له قيمة عظيمة عندي أنا في نفسي في الحقيقة، بغض النظر عن إن إحنا بنصوم يوم اثنين وخميس، لكن هو المفروض نعمل ده. بس اللقاء العلمي الأسبوعي اللي إحنا اتربينا عليه في الحسين الجامعي في الأزهر هو كان يوم الاثنين. فخلاص احنا نفسيا يعني اتعودنا على ان اللقاءات العلمية الدورية تبقى يوم الاثنين صباحا، ايام ما كنت انا نائب صغير. تجتمع النواب ونقسم الحالات علينا ونبدأ نشوف الحالات ونعمل لها تشيت، ونبدأ نعرض الحالات دي على أساتذتنا في قاعة العرض، في قاعة العرض يعني. ونبدأ نشوف نتعلم بقى من أساتذتنا، نعرض الحالة فنتعلم عرض الحالات، ونبدأ نشوف الديفرنشال دايجنوزيز اللي احنا حطيناه كأطباء مقيمين أو كنواب، وبعدين نستمع بقى لأساتذتنا والتفنيد، ليه كذا وليه ما يكونش كذا وليه انت قلت كذا. ففي الحقيقة هو ده اللي علمنا جلدية. وأساتذتنا الأفاضل في الأزهر الشريف ليهم كل الاحترام والتقدير، هم اللي علمونا، وأفضلهم علينا أبدا ما حيينا يعني. فإحنا حتى بنحاول إن مدرسة الأزهر تعيش وتستمر، ونحاول ننقل الفكرة دي لأجيال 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 وهكذا. ففكرة عرض الحالات ده شيء مهم جدا في كيانك العلمي، وما اعتقدش ان في طبيب ممكن يتقدم علميا في مجالنا احنا الامراض الجلديه الا لما لازم يتعود على عرض الحالات الاكلينيكيه، يتعلم ياخد هيستوري، يتعلم يعمل اكزامينيشن، يحاول، وحتى لو غلط مره هيصحح لنفسه. الاساتذه يصححوا له، زمايله الاكبر سنا السينيورز عليه سنه سنه لحد ما يمتلك ملكه التوصيف الجيد والتفكير الجيد، التفكير المنطقي. ف يعني فكرتونا بأيام جميلة. وأقول لكم حاجة فاني كده. كنا طبعا ده يوم كان بالنسبة لنا واحنا نواب، كان يوم صعب جدا جدا. انت يوم العرض يعني هتعرض ايه وهتعرض ايه يا نوح، وهتعرض ايه يا دكتور فلان، واحنا نواب زمايلنا يعني بنوزع الشغل والمهام علينا. ف مدى صعوبة الحالة اللي تعرضها دي، يعني الواحد هيبقى خلاص من الرعب وهو واقف قدام أساتذته، بس مش رعب سيء، هو رعب حميد على فكرة، لأنه بيخليك في أقصى درجات التركيز وأقصى درجات الاستماع الجيد. الأستاذ يقول كلمة فإيه يعني لها معاني كثيرة عندك يعني. فكانت ايام جميله والله، وهي دي الايام اللي فعلا احنا اتعلمنا بسببها. فاحنا هنحاول نحاكي التجربه الجميله دي، لكن بدون رعب خالص. بدون رهبه، بدون شيء. اللي انت بتعرض ات ايز، بتحاول ان انت تنمي مهارات العرض. فالنهارده ان شاء الله هنبتدي بمجموعه من زمايلنا الافاضل، اللي هم اختاروا الحالات اللي احنا حطيناها على جروب الكيس برزنتيشن. الجروب ده مش معمول ان احنا نعرض عليه حالات علشان بس كل حد يدخل يقول ضيفوني على جروب الكيس برزنتيشن، ضيفوني. لا، هو انت لو عندك ملكة العرض او عايز تنميها، هتخش على الجروب ده. كل شوية هنحط عليها حالات، انت هتختار حالة من الحالات دي وتبدأ تعمل لها باوربوينت وتبدأ تعرضها على اساس تنمي مهارات العرض عند حضرتك. فالجروب، لينك الجروب ممكن حد من زمايلنا الافاضل يحطه على الشات علشان الناس اللي بتسأل. هو انا بدأت يا جماعة، ما اعرفش الناس على الجروب بتقول في مشكلة في اللينك ولا ايه. انا هحاول ابعت لهم اللينك مرة تانية. ف مش عارف هل في مشاكل، صوتي واضح؟ طيب هل في مشاكل تقنية
ربنا يستر علينا من المشاكل التقنية. الصوت واضح يا بيه؟ ماشي يا ابو علي. عرفتوني؟ عرفتك يا علي، عرفت انت صوتك مميز جدا، يعني ربنا يحفظك يا رب. وطبعا في ناس كتير ما لحقتش ايام الميتنج بتاع يوم الاثنين ده تشوفوا لايف. كانوا بيجوا ناس اكسترنال، هو مش نائب ولا حاجه، ومن حقه يحضر الميتنج ويشوف النواب وهم بيعرضوا الحالات يعني. وطبعا اللايف كيسز برزنتيشن ده دي حياه يعني. طيب هنبتدي. المفروض احنا مش عاملين ترتيب، فمين من زمايلنا اللي جاهز بالبرزنتيشن؟ في الدكتورة أمل المفروض جاهزة، في الدكتورة يعني في كتير، في رنا المفروض جاهزة، فمين اللي جاهز يا شباب؟ دكتور انا مع حضرتك امل وعملت شير سكرين، بس حضرتك تعمل اكسبتنس برضه. برضو نفس المشكلة. أنا هحاول. حاضر حاضر. آم، هو إحنا بندوس من على الأيكون شير وبنعمل multiple participant can share simultaneously. تمام. خلاص ممكن دكتورة أمل تبتدي. ابتدي يا دكتورة أمل، اتفضلي. تمام حاضر. تمام يا دكتور ظاهر. احنا شايفين الديسك توب. المفروض تعملي تشير للباوربوينت. انا عملت شير. يو ار سكريننج شير. هو كاتب لي ان انا تمام كده، انا معاكم المفروض. انت معانا المفروض، بس يلا افتحي الباوربوينت. انا فتحته تمام كده. طب ابدا طيب كده، في حاجه بدات او ظهرت؟ هو انا احنا عندي شايفين لا. اي ام شيرنج سكرين. طيب معلش هكنسل واعمل تاني. يا ريت. في حاجه بتظهر يا دكتور ولا لا ايوه برضه؟ كده كده احنا شايفين. يلا البرزنتيشن بتاعك. اتفضلي يا طيب دكتورة امل، احنا شايفين. history. 41 years old female patient presented with itchy skin lesions since 5 months. امم I think clinically we can describe, all of us can describe the lesion very well يعني. يس. Plentiful, purple, planar, polygonal, papules, with pruritic sensation, as we said before, with fine scales. Some are polished. I think they are the 5 or 6 or 7 pieces of lichen planus. But don't rush the diagnosis before dermoscopy. As we learned from Dr. Ahmed, it may be lichen planus. Okay. By dermoscopy, we can see Wacom stria. They are yellow dots, maybe here more obvious, with whitish radial structures, maybe here more obvious, and peripheral pigmented dots. Okay. Closer up view, the black arrow refer to the pigmented dots. This red arrow also refer to the pigmented dots. Maybe the green arrow to the radial, whitish radial structures at the periphery. Again, here more the yellow dots can be seen with the green arrow. This green arrow refer to also the yellow dots. The red one refer to the whitish radial structure at the periphery, all over here. And the black arrow with the pigmented dots or brown dots. So our diagnosis is a case of classical lichen planus, maybe. احنا دكتور احمد حضرتك الاثنين اللي قبل اللي فات كنا اتكلمنا كتير قوي عن اللايكن بلانز وشرحناها واتكلمنا على الدرموسكوب، عشان كده I found it easy to diagnose this case. جميل جميل. but يعني انا كده وانا بدور وعايزه اعمل برزنتيشن ذو قيمه شويه، فقلت why not ان انا احط الليرنينج تيبس دي.
عجبتني جدا. learning tips about dermoscopy in lichen planus. طب احنا ليه هنعمل dermoscopy واحنا already من الكلينيكال عرفنا انها lichen planus كانت يعني very easy case، فليه هنعمل dermoscopy؟ اولا هنعمل درموسكوبي عشان for early diagnosis of lichen planus. ممكن تكون lesions صغيره او مش باينه او فاحنا هنقدر to early diagnosis of this lesion. Also to discriminate it from other lesions. ويمكن حضرتك بقى ان شاء الله في السيمينارات الجايه كل مره هناخد حاجه فهيبان قوي ايه الفرق ما بين اللايكن والحاجات الثانيه زي التريازيس روزيا والسورايسيس مثلا. دي بقى من الحاجات اللي انا لقيتها حاجه حلوه قوي، ان احنا نعرف امتى يكون عندي اكتيف ليجن. اكتيف ليجن لازم هلاقي فيه الويكمسترايا يعني فيري باسكنومونيك، اند هي دي الهول مارك بتاعت اللايكن. also the vascular structure يمكن انا ما كنتش شايفاها قوي، اللي هي الريد دوتس او الراديال كابيلاريز. الهايبر بيجمنتيشن البراون دي باترنز دي برضو بتقولي ان ده اكتيف ليجن. also for evaluation of our treatment، يعني انا لو لقيت patient لسه باين فيه عنده الفاسكولار structures والويكمسترايا دول، هعرف ان انا لسه التريتمنت بتاعي لسه ما جابش اخره يعني. لكن with appropriate treatment الحاجات دي بتختفي معانا. اللي بيستنى بعد التريتمنت ما يخلص هي البيجمنتيشنز اللي موجوده في البريفري، دي بتبقى ريزيست شويه التريتمنت. طيب لقيت برضو في learning tips about الويكمسترايا نفسها، المفروض اعرف عنها ايه؟ طبعا احنا عارفين انها باثوجنومونيك، بس لازم ابقى فاهمه ان الابسنس بتاعها ما يقولش ان انا ما عنديش لايكن، هي ممكن تكون تريتد لايكن. تمام. طيب الويكمسترايا برضو كان بي ميسنج especially if treated، او في انواع معينه من اللايكن زي البيجمنتوزس والاكتينيك لايكن. also الويكمسترايا احنا قلنا انها الهول مارك، وهيستولوجيكالي هي الثيكنينج بتاع الجلانيول سيل لاير. الباترنز بتاعتها انها ممكن تظهر باشكال مختلفه، مش بس اللي شفناه ده كان ريتيكولار او ريديال، ممكن نلاقيها سيركولار، ممكن لينير، ممكن جلوبيولار، ممكن بيربنديكولار ستراكشرز. هي mainly seen في الاكتيف ستيجز وديسابير افتر تريتمنت، دي مهمه جدا to be considered as an activation marker. So our final diagnosis اقدر اقول ان انا عندي active classical cutaneous lichen planus، مش بس ان انا اقول ان دي حاله lichen planus، وده يفرق معايا جدا في العلاج. فاينالي الصوره دي بقيت بتفائل بيها يا دكتور احمد. اول برزنتيشن عملته كنت خايفه جدا، وكنت مش ما وصلتش للدياجنوز الصح، لكن سبحان الله انا لازم اقول الهنت دي اني بشكر حضرتك عليها جدا. انا اول ما فتحت ولقيت الكيس اول حاجه ظهرت عندي هي صوره الديرموسكوبي، فانا شخصت من الدروموسكوبي يا دكتور احمد مش من الكلينيكال كيس. وبعد كده لما ظهرت عندي في يعني الصوره كلينيكالي فرحت جدا، وقلت مش معقوله اكون فهمتها قوي كده، عشان كده فورا بعت لحضرتك قلت لك هاخد الكيس دي وهي كذا. تمام دكتور احمد يعني دي المسج بتاعتي بتاعت النهارده. if we have nothing to be grateful for check our pulse. شكرا يا دكتور احمد جدا على الفرصه دي. شكرا لحضرتك. لا برزنتيشن هايل يا دكتوره امل، بجد انا سعيد بيكي، مستوى رائع جدا في الدرموسكوبي. انت ضفتي لي انا معلومات، انا شخصيا شفت معلومات جديده. تنسيق المعلومات اعتقد كلنا استفدنا. هل في حد يا جماعه عايز يراجع تاني التبس بتاعت الدرموسكوبي بتاعت الدكتوره امل؟ لانها فعلا جميله، وهي مجمعاها تجميع حلوه. والشخص اللي يعمل تجميعة زي دي، احنا عارفين قيمة التجميعات، هو تعب نفسه جدا وقرا كذا بيبر علشان يطلع منها الخلاصة دي. ده حقيقي. فأنا بشكرك يا دكتورة أمل، تجميعة أكثر من رائعة. وممكن نستعرض تاني معلش صورة الدرموسكوبي تاني، وبرضه نقرا التجميعة دي تاني للناس، يعني من الأول تاني من صورة الدرموسكوبي. طب لو حضرتك عايز تضيف اي اضافه برضو؟ لا انا مستمتع جدا بطريقه عرضك، يعني يا ريت تعيديها مره ثانيه. طيب يمكن الصوره اللي بعديها اكتر عشان كلوزر فيو. طيب احنا هنا شايفين مش عارفه الارو باين اللي انا بتحرك بيه ده؟ باين. تمام. هو الارو عموما البلاك بيريفير تو ذا بيجمنتد دوتس الموجوده اكتر على البريفري.
يعني all over the lesion كده I can see it. حوالين كل الليجن من بره هي دي البيجمنتد دوتس، ودي قلنا انها تريزيست التريتمنت، وهي دي اللي بتفضل يمكن ساين اوف بيرفيوس مثلا اتاك او كده. في عندنا اليلو دوتس لقيتها اكتر موجوده في الصوره دي من الصوره الثانيه، يعني كان باين جدا اليلو دوتس دي بتاعه الويكم سترايا، لان هما الحاجتين يلو دوتس ووايت راديال راديشنز كده، هما دول الاكسبريشن بتاع الويكم سترايا في الدرموسكوبي. فدي يمكن الجرين ارو شويه referred to the yellow dots، والوايت دوتس مع الريد ارو. تمام. الليرنينج تيبس دي برضو يعني لو حد عايز يعمل عليها سكرين شوت، لانها فعلا انا فعلا جمعتها وقعدت انسقها وادخل الكلام من بعضه عشان احاول اطلع بوينتس ينفع عيني تتصور او كده. طيب انا هقف هنا على السلايد دي دكتوره امل، واحب اضيف حاجه. تمام. هو السلايد دي جميله في ايه؟ ان هي بتجمع الدرموسكوبيك هينتس بتاعه اللايكن. اللايكن يا جماعه كلينيكالي له انواع كتير جدا جدا، يعني في الكلاسيك لايكن، في الانترتريجينس لايكن، في الاكتينيك لايكن، في اللي هو البوست لايكن او لايكن بيجمنتوزس. انواع كتيره اكلينيكيه بتختلف حتى في الشكل الاكلينيكي. فبالدرموسكوبي في دايفرستي، في حاجات كتيره قوي بنشوفها بالدرموسكوبي، على راسها الويكهامز ستراير. يعني لما تشوفها دي مميزه جدا، يعني لو شفتها واضحه خلاص خلصت، دي حاله لايكن، يعني انت مش محتاج تعمل باثولوجي. وده قيمه الدرموسكوب، انه تقدر تحلف بالله في بعض الحالات انه لا ده لايكن انتهى. الفاسكولار باترن والبيجمنتري باترن هيلخبطوك مع حاجات تانية كتير، ومدى وجودهم سواء بقوة أو بضعف بيحدد لك أحيانا الستيج بتاع اللايكن، هل هو أكتف ولا هل هو ريزولفد. بمعنى إن لو الفاسكولار ستراكشرز ستيل inactive وفي ريد دوتس أو even capillaries، أكيد إحنا قدام حالة أكتف لايكن. كمان البيجمنتيشن لو هو ستيل براونش يبقى الضرب لسه شغال في الديرمو ايبيديرمال جانكشن، ولسه حته الميلانين والميلانوفاجس قريبه شويه من سطح الجلد فهتشوفها براون. لكن بعدين بعد ما الحاله تخف او بوست لايكن ما بتشوفش اللون البراون، بتبدا تشوف اللون اللي هو بيدي على ازرق شويه او على جراي، لان الميلانين بيبقى عميقا في الجلد. كل ما الميلانين يبقى مور ديب كل ما الكالر يبقى مور بلو اور جراي، وكل ما يبقى سطحي اكتر كل ما يبقى براون او بلاك. تمام كده. فبالتالي اكيد لو شفت اللون البراونش في اللايكن غير لما تشوف اللون البلوش جراي. بلوش جراي ده يعني حاله خفت، يعني هو بوست لايكن وانتهى الامر. ويمكن اكتر بتبقى مشكله كوزموتيك، لان ده عاده ما بيتعالجش او علاجه صعب جدا. فده بس تعليق على السلايد الرائعه اللي قدامنا دي. اتفضلي يا دكتوره امل كملي. ودي learning tips بتاعت الويكهامز سترايا. جميله جدا. تمام يا دكتور. شكرا يا دكتور. شكرا دكتوره امل على البرزنتيشن الهايل. دي حاله بيسموها teaching case، حاله من خلالها تقدر تتعلم حاجه جديده. يمكن لو انت ما قريتش قبل كده الدرموسكوبي بتاع اللايكن خلاص دكتوره امل جمعته لك في كام سلايد. لو ما شفتش مثلا درموسكوبي بتاع اللايكن اديك شفته فيري كلاسيك. يعني الحاله اللي احنا عرضناها دي يمكن الصور بتاعتها احسن من اللي في الاطلس، مش علشان بتاعتي ولا بتاع الدكتوره امل، هي فعلا جوده الصوره حلوه قوي. فاشكرك يا دكتوره امل، وان شاء الله معانا في العرض القادم باذن الله. ان شاء الله. الدور على مين من اخواتنا هو وزميلاتنا ممكن تعليق بسيط يا فندم؟ العزيزات؟ اتفضلي، بس يعني عايزين التعليق كتابي علشان نتيح الفرصه لزمايلنا للعرض. طيب عقبال ما نعلق ان شاء الله نشوف مين اللي عليه الدور يا دكاتره.
مين الناس اللي جاهزة؟ مع حضرتك يا دكتور. دكتورة مين؟ لمياء. دكتورة لمياء. ازيك يا دكتورة لمياء؟ ازاي حضرتك يا دكتور؟ اخبار جاهزة حضرتك ايه؟ بالبرزنتيشن؟ ان شاء الله. إن شاء الله. طيب يا ستي اتفضلي، تقدري تشاركي الحالة، يلا. طيب اعمل بس شير سكرين. على مهلك خالص، احنا معاكي. في سؤال مكتوب من الدكتورة سارة، ازاي افرق بين الدوتد بلاد فيسل وما بين البيجمنتيشن؟ يعني مش عارف ارد على السؤال، اقول لك ايه. لا، هو طبعا التفرقة لازم تبقى واضحة بالعين المجردة، مش عارف اقولها لك ازاي. ده كلر ريد، ده كلر براون او جراي، فبالتالي لا يعني مش هقدر افيدك قوي. جودة الصورة يا دكتورة بسمة في الدرموسكوب، هو علشان انا بستخدم دايما اللي هو الادابتور. الادابتور فكرته اللي هو حاجة بلاستيك كده بتتحط على الموبايل وبتوصله بمagnetic بالدرموسكوب، فبيبقى ستيبل. وقت ما بنصور بتبقى الصورة ستيبل مش مرجرجة. لو عندك الادابتور ده كويس، ما عندكش ممكن المساعد يساعدك. يعني ممكن يبقى المساعد اللي هو الممرض او الممرضة او السكرتيرة يثبت لك هو الدرموسكوب، وانت تحاول تثبت الكاميرا او الموبايل بتاع حضرتك. فدلوقتي الدكتورة لمياء هتتفضل. اتفضلي دكتورة لمياء. طيب كده كده السكرين صورة واضحه يعني. احنا شايفين تمام. بسم الله الرحمن الرحيم. we have a case. انا بس عايزه اقول حاجه في البدايه. انا فكرت ان احنا ممكن نعرض الكيس بطريقه، يعني ما حبيتش احط الهيستوري مع الصور، علشان يعني كأن بالظبط البيشنت داخله علينا من العياده، وبعدين اول ما شفنا دكتور في انا عندي السكين ليجنز دي، فنبتدي نفكر انا اسالها ازاي، لانه احيانا الهيستوري تيكينج نفسه بيبقى سكيل. يعني انا هسالها الاسئله اللي توديني ناحيه فين، اللي تخليني افكر في ايه. الله، كلام جميل جدا. لانه يعني دايما لما بشوف الكيسز وجنبيها الهيستوري كاني بالظبط بقرا كيس في الامتحان او كيس في اطلس او في اي كتاب، بفكر فيها. غالبا كلنا بنفكر فيها وبتطلع صح، بس في العياده لما بنبقى قاعدين مستنيين البيشنت الدخله الاولى دي واحنا شايفين بس السكين ليجن، ما حدش مرتب الهيستوري قدامنا، يعني احيانا بيخلينا نتلخبط، مش عارفين بالظبط نفكر ازاي. كويس. فانا هبتدي اعرض البيكتشرز بتاعت الكيس. لو احنا شفنا البيشنت دي جات وقالت يا دكتور، سالناها الاول اسمك ايه؟ اسمي فلانه. طيب عندك كام سنه؟ هي فيميل ممكن طبعا نرفع بما اني الصورة قلت. شوية دكتورة لمياء، نرفع الصورة شوية لأن هي مش واضحة قوي. يعني لو قدرتي ما أعرفش أنت بتعرضي من الموبايل ولا من اللابتوب؟ انا بعرض من ايباد. من ايباد. نرفع بس. ما عادش تعمله تاني. ماشي. نرفع الصورة شوية. امسحوه يعني في الكرتون. طيب كده واضحه يا دكتور؟ هي نصها بس اللي واضح. شويه. طيب كده احسن. يعني حاولي تجري السلايد شوية عشان نشوف. احنا مش شايفين الصورة كاملة يعني شايفين نص الايدين كده ونص الترانك. طب النص من فوق ولا من تحت؟ لا، من فوق مش من تحت. النص من فوق. طيب يعني يعني زقين كده. عامله زي اللي بيعمل رول فوق كده، ما اعرفش انت. طيب كده احسن ولا برضو؟ هي ثابته. هي غالبا وقفت بقى لان انا بحركها عندي. طيب ممكن بس تخرجي من الشير وترجعي تعرضي من اول وجديد. طيب تمام. على مهل خالص، احنا معاكي وتقدري تتكلمي عقبال ما تظبطي هو ده باوربوينت يا دكتوره لمياء؟ ايوه دكتور، ده باوربوينت.
الصوت راح منك. معانا يا دكتورة لميا ولا ايه؟ دكتورة لميا. دكتورة لميا معانا؟ ايوه دكتور مع حضرتك. طيب انا خرجت وهبدأ اعمل يا شير ريت مرة تانية. علشان بس الوقت. معلش انا الزوم عندي الحقيقة يعني جديدة فيه مفيش مشكلة. هتعملي نيو تشير علشان بس نبتدي نعرض الصورة كويس. تمام. هم؟ هو بيقول لي ان في other participant عامل sharing هو المفروض you can محدش عامل share. أنا يعني ممكن نقفل الكاميرات يا جماعة؟ حاولي يا دكتورة لميا لأن محدش عامل شير لحاجة خالص. طيب احاول مرة تانية. يا ريت لأن حالتك مهمة. عليكم السلام دكتورة أحلام، ازيك؟ طيب كده الشاشة بدأت تظهر يا دكتور؟ لا كده مفيش حاجة خالص. كده بدأت أهو. يلا لميا has started screen sharing. طيب الحمد لله. بس انت تمام سكرين كده. شيرنج المفروض تعملي تشير للباوربوينت علشان يظهر الباوربوينت مش طيب كده تمام والصور واضحة؟ لا ما فيش صور. هو هنا في الديسكتوب. ايوه كده بدأت تظهر. تمام كويس قوي. تمام. طيب طيب. البيشنت دخلت علينا هي فيميل 20 years age. الحقني يا دكتور عندي السكين ليجنز دي. فبدأنا نعمل examination زي ما احنا شايفين في الصور. أول صورة في extensive lesions on the trunk. لو حبينا نوصف الليجنز هنقول إن هي dusky red confluent في بولي. الليجنز extended to palms. both palms are affected. برضو الصورة اللي هي بتاعة البالمز لو أخدنا بالنا هنلاقي إن الارمز affected. طيب الفيس كمان من الدخلة الأولى في ليجنز نفس الليجنز. لو ركزنا على اللبس هنلاقي ان اللبس affected، فمعنى كده ان احنا عندنا oral affection او mucous membrane affection. طيب اول ما اشوف الكيس دي طبعا ممكن يجي في بالي كذا حاجه. هو يمكن هي الكيس بصراحه very easy، يعني كلنا هنعرفها بسهوله. لكن انا اول ما اشوف كيس زي دي المفروض يحصل لي ايه؟ يعني المفروض احس كده يعني ان انا يعني terrified alarming. دي extensive lesion وفيها بولي وبالم وصول. اول حاجه ممكن تيجي في بالي ان دي حاجه من حاجات الكوتينيوس emergencies او الامرجنسيز القليله
عندنا بصفة عامة في الدرماتولوجي. علشان كده هسألها طبعا الحاجات دي عندك ظهرت من امتى؟ الكيس دي تقريبا كانت قبلها بحوالي 3 أيام. ظهر عندها زي respiratory illness أو common cold like illness، زي ما حضرتك قلت لنا طبعا الدكتور أحمد الكيس بتاعت حضرتك. وبعدين لما سألناها أكتر بدأت تقول إن هي أخدت دراج. الدراجز اللي أخدتها إيه؟ أخدت فولتارين انجكشن وأنتيبيوتيك انجكشن. طبعا لما الاقي ليجنز اكستنسيف بالشكل ده وفيها بولي وفيها يعني دراج انتيك، عشان كده انا بدات اعرض اهوت الهيستوري. هي فيميل بيشنت وسادن painful eruptions، في painful oral sore، history of non-steroidal anti-inflammatory drugs and antibiotic intake. يبقى على طول هنفكر في حالة مرعبة جدا، وهي حالة توكسيك ابيديرمال نيكرولايسيس. طبعا انا قلت توكسيك ابيديرمال نيكرولايسيس زي ما هنقول في الكلاسيفيكيشن بعد كده، لان انا شايفه الليجن يعني اولموست واخده اول ذا بادي، فعلشان كده قلت على طول توكسيك ابيديرمال نيكرولايسيس. مهم جدا جدا ان احنا نبقى عارفين الحاله دي. مهم جدا جدا ان الحاله دي اول ما نشوفها كده نحس بالرعب ونحس ان هي يعني حاجه مش هزار. دي حاله فيتال لايف ثريتنينج. الايرلي دايجنوزس مهم جدا جدا في التريتمنت، وبيفرق مع البيشنت. بيفرق ايه؟ مش بيفرق بقى يعني اصل هيعمل له سكار، اصل هيسيب مش عارف هايبر بيجمنتيشن، لا ده حياته. يعني احنا يمكن في الدرماتولوجي ما بنتعاملش مع الامرجنسيز كتير، لكن مهم جدا لما يبقى عندنا حاله كونتينيوس امرجنسي نبقى اويرد بيها ونفكر فيها على طول، ما ينفعش تبقى مزد مننا. طيب السكين ليجن ديسكريبشن زي ما قلنا dusky red confluent erythemas on trunk, face, extremities including palms، وفي multiple bully، وفي كمان oral affection. هي الحاله ستريت فورورد، يعني مش محتاجه مننا يعني تفكير كتير. فانا يعني جهزت شويه كلام كده يفكرنا او يعمل لنا ريمايندنج بالتوكسيك ابيديرمال نيكرولايسيس. احنا هنقول انه التوكسيك ابيديرمال نيكرولايسيس طبعا هي ميوكوكوتينيوس فيتال ديزيز. هو سبيكتروم كده، ستيفن جونسون سندروم وستيفن جونسون سندروم 10 اوفرلاب و10. بنقسمها ازاي؟ بنقسمها حسب الانفولفد بادي سيرفيس اريا. لو اقل من 10% يبقى ده ستيفن جونسون سندروم، لو بين 10 و 30% يبقى ستيفن جونسون 10 اوفرلاب، ولو اكتر من 30% of body surface area affected يبقى انا كده بتكلم على 10 toxic epidermal necrolysis. طيب نيجي نفكر كده في اسم الديزيز، لانه هيدينا فكره عن الباثولوجي والباثوجينيسيس بتاعه. توكسيك ابيديرمال نيكرولايسيس، والسينونيم بتاعه ليلز ديزيز. والليلز ده لان العالم اللي اكتشفه يعني. كمان الستيفن جونسون سيندروم ده اللي هو السبيكترم او الطرف الاولاني بتاع الديزيز برضو. ده ستيفن وجونسون دول تو الترا ساوند فيزيشنز، وكانوا اول ناس بداوا يوصفوا الديزيز دوت. عندنا التوكسيك ابيديرمال نيكرولايسيس. توكسيك لانه فيه سايتوتوكسيسيتي، ابيديرمال لانه بينفولف الابيديرمز بشكل كبير جدا. نيكرولايسيس دي كلمتين نقدر نقسمها نيكروزيس لان بيبقى فيه ماسيف كيراتينوسايت نيكروزيس، ولايسيس عشان بيبقى فيه ابيديرمولايسيس. احنا قلنا في الهيستوري ان الديزيز ده caused mainly by drugs.
في drugs كتير جدا reported more than 100 drugs، لكن الموست common drugs واللي هم تقريبا يعني بنشوفهم كتير في حياتنا الالوبيرول اللي بيستخدم في حالات الجوت، انتي ابليبتيك drugs زي الفينايتاين والتجريتول، انتي بايوتكس، الكينولونز، السيفالوسبورينز، الامينوبينيسيلينز، السلفونامايدز، السلفا سلازين، السلفا ميثوكسازول، ترايميثوبريم، وكمان النون ستيرويدال انتي انفلاماتوري دراجز. طبعا من الدراجز اللي بنستعملها والناس بتستعملها كبير جدا. طيب الباثوجينيسيس بتاعه هو في دراج طبعا، يعني مش اي حد بياخد الدراج هيحصل له توكسيك ابيديرمال نيكرولايسيس او ستيفن جونسون. لازم يبقى البيرسون جينيتيكالي predisposed، يبقى in genetically predisposed person وحصل له exposure للدراج، فبدأ الدراج دوت يعمل immune reaction. الاميون رياكشن دوت بيطلع بقى يعني سايتوكاينز، وبعدين بيروح للسكن. في حاجه اسمها فاس ليجند. الفاس ليجند بيحصل له اكسبريشن على الكيراتينوسايتس. الفاس ليجند ده عباره عن بيسموه الديث ريسبتور، بيحصل له انتر اكشن مع الفاس اللي هو الفاس ليجن ده بروتين او تيومر او سيتوكاين، بيحصل له كومباينيشن مع الفاس اللي هو الريسبتور على الكراتينوسايتس، وبالتالي بينديوس ايبوبتوزيس. فلما بينديوس ايبوبتوزيس بيبتدي يحصل ماسيف نيكروزيس في الكراتينوسايتس، وبعد كده بيبدا يحصل لها سلافنج، وبنشوف المنظر بتاع التوكسيك ابيديرمال نيكرولايسيس. على حسب السيفيريتي بنبتدي نقسمه او نعمل له كلاسيفيكيشن. طيب الديفرنشال دايجنوزيس، عندنا اول حاجه الاريثيما مالتي فورم ميجور. دول زمان كانوا بيعتبروهم سبيكترم واحد، اللي هو الاريثيما مالتي فورم والستيفن جونسون وتوكسيك ابيديرمال نيكرولايسيس. لكن حاليا يعني بدأوا مش بدأوا، هم فصلوهم فعلا، لأنه لقوا إن الاريثيما مالتي فورم ليها انديوسر مختلف تماما عن الستيفن جونسون سيندروم والتن. الاريثيما مالتي فورم هفرقهم بايه الاثنين؟ هفرقهم بالاريثيما مالتي فورم بيبقى فيها التيبيكال تارجت ليجن، والستيفن جونسون او التوكسيك ابيديرمال نيكرولايسيس بيبقى typical target lesion. نفرقهم كمان من الديفرنشال دايجنوزيس ستافيلوكوكال سكولد سكين سندروم، وده غالبا بيجي في التشيلدرن، ريرلي في الادلت. كمان في الباثولوجي بتاعه بيبقى السيباريشن او الديتاتشمنت بين بيبقى سوبرفيشال، يعني تقريبا عند الجرانيولار لاير، انما هنا تقريبا كل الابيديرمس بيحصل له سلافنج. ففي الباثوجينيسيس الستافيلوكوكال سكولد سكين سندروم بيبقى مور سوبرفيشال. عندنا كمان البولس ديس اوردرز. انا مش عارفه، انا حاسه ان انا يعني بتكلم بشكل نظري، وحاسه ان الناس يعني حصل لها لا بالعكس، بس احنا خلينا نقف في حته كده، يعني خلينا نقف في حته بسيطه والناس هتصحصح معانا. الديفرنشال دايجنوزيس ده لو واقعي، يعني انا عايز على الحاله دي، علشان كده ما بحبش ارص الديفرنشال زي ما قال الكتاب، ده غلط. لان المفروض احنا على الحاله دي، البنت دي وفي السن ده وبالبرزنتيشن ده تفكر في ايه. لكن هو الديفرنشال ده كويس اللي انت كاتباه ده، يعني حلو ان انا اراجع وانمي معلوماتي يعني. لكن لو انا هحط في حاله البنت دي، هل هاكتب acute graft versus host disease؟ اكيد لا. البنت ما عملتش اي بون مارو ترانسبلانتيشن.
بالظبط في الهيستوري ما فيش عندها recent يبقى transplant. exclude، يبقى طلع. يبقى احنا هنا بنكتبه بس ايه لمجرد حتى لما نحطه في الديفرنشال نعمل هنت عليه، نقول يا جماعه هو ممكن يشبه ده كلينيكيا لكن ده مش حالتنا، مش حالتنا تمام. النهارده. طيب الكوازاكي، هل كوازاكي يشبه الحاله اللي احنا قدامها دي النهارده؟ لا مختلف خالص في الايج. لا. ليه؟ الايج بتاعها less than 5 علشان years. الايدج دايما بيبقى سن صغير مش السن ده، ومهما كان الاريثيما عنيفه في كوازاكي دايما تبقى اوف ايكرال ديستريبيوشن، وبيبقى كمان معاها ايكرال اديما، يعني بيبقى هنا في دورسال اديما في الهاندز وفي الفيت، والاريثيما بتبقى موجوده ايكرال وموجوده برينيال وموجوده بري اورال، وبيبقى معاها ستروبري تانج. يمكن التشابه مع الكوازاكي هو حتة الميوكوزا هنا، ان الميوكوزا تشينجز في كوازاكي مهمة جدا لدرجة ان هي من الكرايتيريا اوف كلينيكال دايجنوزس. مظبوط؟ فاحنا تمام. لما نشير لكوازاكي في النقطة دي، لكن مش حالتنا، لكن بيتشابه مع المرض بتاعنا ده النهارده في حتة الميوكوزال افكشن وشوية الاريسيما، وان كانت في كوازاكي بتبقى مور ايكرال، وطبعا في يانجر patients يعني. طيب الجنرالايزد اريثيما اوف كيموثيرابي، هي المريضه خدت كيموثيرابي؟ لا. برضه لا. يبقى اذا انا لو هصوغ من الديفرنشال حاجه تركب مع البنت دي، البنت دي كان اسمها اسراء على فكره، والبنت دي جات لي مامتها يعني احكي لكم الحدوته بتاعتها كده عشان ايه ما تنسوش الحاله دي. اديك اختيارات. رجاء يا جماعه الاصوات. خالد، دكتور خالد. البنت دي جات لي بمامتها وجايين شايلينها كده، يعني هي واخوها، البنت مش قادره تتزن مش قادره تقف، وجايه بالبرزنتيشن اللي الدكتوره لمياء عرضته بكل جمال وبكل موضوعيه، واحييها على طريقه العرض الجميله دي، ان هي عرضت ايه الكلينيكال الاول وبعدين بدانا ناخد هيستوري. لو انا كاحمد نوح هبص في الحاله دي، طبعا لازم اسال على الدراج هيستوري، وافكر كمان في ايه، دي واحده بنت و20 سنه او 22 سنه، ايه رايك في الاكيوت 10 برزنتيشن اللوبس؟ تمام مظبوط. ايه رايك؟ على فكره ده واحده من ضمن الاكيوت اللي اي تشينجز، يعني انا لما بنيجي نسال كده، نسال حد نقول له هو ايه الاكيوت اللي اي مانيفستيشن، الحاجات اللي بتطلع اكيوت، هتقول لي حاجات كتير من ضمنها المالر راش، ده ممكن يبقى اكيوت، الفوتوسنسيتيفيتي ممكن تبقى اكيوت، ممكن الماكيلو بابولار راش، ممكن البولس اللي ايه يجي اكيوت، وممكن ده التوكسيك ابيديرمال نيكرولايزز لايك بيكتشر. فانا I should keep in mind ال اي، وان كان ده رير لكن ممكن يجي بساتش برزنتيشن. لكن طبعا كل الليست اللي حضرتك حطاها دي رائعه جدا وجميله جدا، بس ايه اهو تخلينا نذاكر وتخلينا نقول ليه ده يبقى كذا وليه ده ما يبقاش كذا، حلوه في الدسكشن يعني. لكن انا بس حبيت احط ال 10 لايك برزنتيشن بتاعت ال اي لانها ماشيه مع حاله بنت، دي بنت و20 سنه، والاكيوت ال اي لما بيجي او السيستميك ال اي لما بيجي في السن ده، فممكن صح كده؟ صح كده. الباثوجينيسيس اللي انت عرضتيه رائع جدا، كمل لنا بقى البرزنتيشن. طبعا التريتمنت early diagnosis. انا الحقيقه ما شفتش حالات تم قبل كده، لكن كان سمعت محاضره لحد من الزملاء الافاضل يعني بيقول ان الكيس دي واحد من الكوز اوف فيتاليتي، انه يعني بتبقى راحت عند كذا حد ومش الفن او البوسيبيليتي بتيجي في دماغ الناس، فده بيخلي دايما في ليت دايجنوزس. minded بالظبط. مش minded، مش حاططها في باله او بيديناي، لا دي مش 10 يعني عارفه هي مش 10، مش في بقى يعني رير، فلا يعني اشمعنى انا اللي هيجي لي تاني يعني. ايوه دي مش 10، لا مش هي دي اكيد. ايوه طيب بالظبط. ممكن اسال الساده الزملاء اللي معانا النهارده
في حد شاف حالة تن في حياته؟ اللي شاف يكتب لنا على الشات كده، يقول ايوه انا شفت والنتيجة كانت ايه. دكتورة جميلة شافت، دكتورة بسمة شافوا ايه اللي حصل، يعني العين ده عاش ولا لا؟ اللي يقول لا ده ما يقولش خلاص، اللي يقول شاف بس هو يكتب على الشات. دكتورة جميلة شافت حالة في القصر العيني، يا ترى عاشت؟ بسمة عاش، يبقى الدكتورة سارة قال شافت. يعني واضح ان في ناس شافت تن. انا في الحقيقة شفت في حياتي، راصد في حياتي 8 حالات للتن. انا في حياتي العلمية شفت 8، من ضمنهم 4 وانا نائب، 3 عاشوا 1 مات. شوفوا الإحصاء، يعني وانا نائب والله حلو جدا، شفنا حلو 4. جدا. انا منشت 4 حالات تن وانا نائب، 3 عاشوا 1 توفاه الله، و4 بعد النيابة في حياتي اللاحقة يعني، وال4 عاشوا، وال4 عاشوا كملوا. إذا التن زمان كنا لما بنشوفه نقول الحالة دي إيه، يا تنتن يا تنتن، يعني يا يموت يا يموت. لكن بدأنا مع الأويرنس ومع المجهود اللي بيحصل مع الحالة في الرعاية أو حتى في الداخلي. احنا كنا ساعات بنعاني ان احنا ما نلاقيش اماكن في الرعايه، فنمنج حاله تن في العنبر الداخلي، تخيلوا. وكان النائب مننا يقعد يبات جنب الحاله، جايب كرسي وقاعد جنبها، على اساس ان الحاله دي محتاجه متابعه لصيقه لحد ما نفضلها مكان في العنايه المركزه. فاذا التن الاويرنس بيها وحته انك بدات تعالجها كويس خلى نسبه الوفيات فيها بدات ايه تقل. طيب قبل ما تخشي على العلاج يا دكتوره لميا، العيان ده يتعمل له ايه كايفالويشن؟ في حاجه مهمه يتم. جدا اه كايفالويشن لازم تتعمل. أيوة. تمام. اعمل له سكور 10 علشان ايوه البروجنوسيس. ايوه سكور 10. طب هل سكور 10 ده عمايله صعبه؟ يعني هيتعبني انا ولا يقرفني ولا سهل؟ يعني انا مش فاهمه حضرتك تقصد صعبه او سهل من ناحيه ايه، بس هو يعني هي فيها حاجات لاب وفيها حاجات كلينيكال. بالظبط، ايوه ده اللي انا عايز اقوله. يعني ايه الكرايتيريا بتاعت السكور 10؟ انا عندي 7 هم 7 كرايتيريا. حاجات، اول 7 حاجات، حاجه منهم 4 كلينيكال و3 لاب. لاب. ايه ال4 الكلينيكال اللي انا اقدر احددهم وانا قدام العيان؟ الفيرست اوف اول age of the patient. ايوه age of the patient if more than 40. طبعا هم تمام. 7 points وكل point دي عندي نقطه. بتدي 1 point. تمام. مم. ال age of the patient if حلو، more than 40. تيك بوينت، الهارت ريت more than 120. ياخد بوينت. تمام. if there is malignancy. ايوه ياخد بوينت. البادي surface area affected on ايوه the first day more than أيوة. 10%. برافو عليك، ياخد بوينت. كويس جدا. وايه ال3 حاجات اللاب؟ السيرم جلوكوز ليفل يبقى اكتر من 140 مللي جرام بر ديسيلتر. امم اليوريا. اليوريا لو كانت اكتر من 10. واخر حاجه السيرم 10 بايكارب. ايه؟ 10 ملي مول بير مول. لتر. ايوه الله ينور. حلو. ايه كمان؟ السيرم اخر، بايكارب بس مش فاكره الفاليو بتاعته الحقيقه. لو السيرم بايكارب اقل، على ما اذكر انا كمان، على ما اذكر اقل من 20 ملي مول بر لتر، على الاقل على ما اذكر اقل من 20 ملي مول برضو، يبقى كده معاك بوينت. اذا سهل جدا نعمل سكور 10. طب بنعمله ليه؟ ده اوف بروجنوستيك فاليو، العين ده هيعدي ولا مش هيعدي، صح كده؟ تمام. بس كده، ده حبيت ان انا اضيفه معاكي لانك واضح انك مش حاطاه في البرزنتيشن. جميل. العلاج شخصنا بدري، هنوقف اكيد الدراج زي ما حضرتك قلتي، وبعدين هو التريتمنت mainly supportive ICU care. طبعا العيان ده بيتعامل معاملة الاكستنسيف بيرنز. مم. طبعا الافضل لو كان في الاي سي يو مم. يتعمل له بقى الكترولايت
and fluid replacement, care of septicemia, care of infection, very little manipulation عشان ما ابتديش اعمل induction للسلافينج. ده بالنسبه للسبورتيف كير. الدراجز والحقيقه مش هي الاساس في التريتمنت، زي ما حضرتك كمان قلت لي وهتقول للناس في التريتمنت في الحاله دي، هو mainly IVIG intravenous immunoglobulin او سايكلوسبورين. الكورتيكوستيرويدز عليها كونتروفيرس، لكن هو mainly الاي في اي جي طبعا هو يعني drug expensive ومش متوفر. كمان انا لحظة يا دكتورة لمي. طيب الدراج متوفر علشان بس ما نقولش اي كلام. الكلمة على الهوا، الكلمة محسوبة علينا، الكلمة محسوبة. الاي في اي جي هو قلب موازين الحياة والموت في هذا المرض. هو قلب الموازين. قبل الاي في اي جي كانت الناس بتموت، بعد الاي في اي جي الناس بتعيش. اذا لو انا هختار حاجة تعيش المريض ده، طبعا بعد إرادة ربنا سبحانه وتعالى ولطفه وكرمه، هو الاي في اي جي. حلو. اذا هو مهم جدا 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 من هنا لتاني يوم. تمام. هو مشكلته انه اكسبنسيف، لكن مش مشكلته انه مش متوفر، بالعكس هو موجود، متوفر جدا. تقدر تجيبيه، حتى بيتباع في الصيدليات دلوقتي. الصيدليات الكبرى بتبيع الاي في اي جي، لكن مشكلته انه هو غالي بس. لكن في الحقيقة لو المريض لقى مكان يحصل له ادميشن، احنا بنعرض على اهل المريض لو المستشفى حتى مش موجود فيها، يا فندم هتجيب العلاج ده على نفقتك. تلاقي المريض يقول لك وهيعيش، قول له ان شاء الله خلينا نجتهد، وتبعت تجيبه. لا، بيفرق جدا، بيفرق جدا جدا. تمام. نيجي بقى للاي في اي جي. ايه الدوز بتاعته يا دكتوره لميا؟ الدوز بتاعته 2 جرام بير كي جي توتالي، توتال دوز. بمعنى انه خلينا نقول اكزامبل مثلا عشان نوضح للناس الفكره. لو انا عندي البيشنت مثلا 70 كيلو جرام، يبقى انا محتاج 2 جرام بير كي جي، يعني انا محتاج تقريبا 140 جرام اوف اي في اي جي توتال كتوتال دوز. ببتدي اوزعهم على 3 or 4 days. ما فيش طريقه اسهل للحساب؟ يعني طريقه اسهل شويه، بلاش الطريقه دي مكلكعه. هو يبقى الطريقه بقى اللي حضرتك أنا قلتها نفسي لي. ده مكتوب في الكتب فعلا ان هو 2 جرام لكل كيلو جرام، ومتقسم على 5 ايام او 3 ايام. يعني على فكره الجرعه في الاي في اي جي مش نوت فولي سيتلد، مش معترف بيها قوي، عفوا مش متوافق عليها قوي في كل الاوثرز. لكن اللي احنا نعرفه ان احنا بندي 4 من 10 جرام لكل كيلو جرام بير داي لمدة 3 أيام أو لمدة 5 أيام على حسب الحالة. تمام. تاني، الجرعة 0.4 جرام بير كي جي بير داي. يعني كولكتيفلي كده العيان الايديال بودي ويت بنديله تقريبا 25 جرام من الاي في اي جي. الاي في اي جي يا جماعه بيتباع في ازايز كده، فايلز كبيره يعني. الفايلز دي في فايلز فيها 2.5 جرام، وفي فايلز صغننه فيها 1 جرام. احنا بنجيب الفايلز اللي هي فيها 2.5 جرام، بنجيب 10، يبقى 10 في 2.5 يعني ال 25 جرام. وتبتدي الفايلز دي تتعلق بالاي في دريب، وتتاخد على مدار 3 ساعات. طبعا سلو اي في دريب. خلاص. ده شغل اللي هو الايه ده، الطب برضو صنعة شويه علشان توصف ده، وده مش موجود في الكتب. لازم تكون اشتغلت ده في الرعايه او اشتغلته في الداخلي، انت نفسك اشتغلته اللي هو احنا. فاحنا ياما علقنا الاي في اي جي للمرضى، وبدانا نتعلم من نائب الرعايه ازاي يتعلق ويتاخد على مدار قد ايه، ونقيس البلس وهو شغال،
ونخاف من ايه جدا في موضوع الاي في اي جي؟ لو عندك علم تفيدينا يا دكتوره لمي. نخاف من رياكشن. ايوه برافو عليكي. اللي هو اسمه ايه الرياكشن ده؟ انافيلاكسس. انافيلاكسس، تمام. وعلى فكره كانوا دايما يحفظونا كده على الاي في اي جي، يقولوا لنا ايه؟ ان الاكسيدنت من الاي في اي جي very rare but fatal like aeroplane accidents. حوادث الطيارات نادرة ولا شائعة الحدوث؟ نادرة جدا. يعني بالمقارنة لحوادث السيارات كل يوم ولا 500 ألف عربية بتخبط في بعض، لكن الطيارات ما بتخبطش في بعض، فهي نادرة. لكن لو ده حصل، طيارتين دخلوا في بعض، قول يا رحمن يا رحيم على الركاب. فكذلك الاي في اي جي مشاكله نادرة، بس لو حصلت بتبقى مشكلة. طيب وبتحصل لمين؟ ايوه تمام يا دكتور صالح، قال لك الاي جي اي ديفيشنسي، فلازم نعمل له تشيك بيفور ما ندي. يعني قبل ما العيان نديله الاي في اي جي محتاجين نعمل تشيك على حته الاي جي اي ديفيشنسي عنده. ممكن يبقى هيريداتري ده موجود، والكوكتيل اللي انت مديهوله من الاي في اي جي ده فيه اي جي اي، فهو هيشوفه للمره الاولى في حياته، فممكن يحصل سيفير كولابس للعيان ويضاي. تخيلوا، يبقى انا جايبه عشان انقذ حياته والعيان مات. فهو ده فيري رير، انا عمري ما شفت ده، عمري ما شفت ده، لكن ده مكتوب في الكتب. فالافضل ان احنا نتشيك الاي جي اي ليفل في المريض نفسه قبل ما نديله الاي في اي جي. سهله يا دكتوره تمام. بس. دكتوره بس ما بتقول ما فهمتش، ممكن تفهميها انت يا دكتوره لمياء عقبال ما. طب اي نقطة بالظبط؟ اللي هي حته الاي جي اي. اللي هي حتة الاي جي اي. انا دلوقتي وانا بدي الاي في اي جي للبيشنت، اخد بالي انه ممكن يحصل منه انافيلاكسس او انافيلاكتيك بالظبط شوك بالظبط، رياكشن. ده طيب، فيري رير بيحصل، very rare، بس لكن ممكن لو يحصل. لما بيحصل في which type of patients، البيشنتس ايوه. اللي بيبقى عندهم IgA deficiency. الدكتوره سلمى بخاف بتسال جدا. بتقول ده بيقول ثيوريتيكالي ولا ده بيتعمل؟ لا هو بيتعمل، التحليل ده بيتعمل الاي جي اي، بس لو المعامل اللي هي ملحقه بالمستشفى اللي انت بتعمل فيها مانجمنت الحاله مؤهله لده، لكن بيتعمل. تمام يا دكتوره لمي، كملي اتفضلي. السايكلوسبورين كمان واحد من اللاينز اوف تريتمنت. الدوز بتاعته 3 to 5 مللي جرام بير كي جي بير داي. تمام تمام. طيب في الحقيقه الحاله دي بقى نكمل قصتها علشان الناس تبقى واصلها الصوره. بس ما اعرفش مين اللي مشغل مايك علشان نسمع بعض. دكتوره، ما علينا، الناس يا جماعه تقفل المايكات رجاء. الحاله دي لما جت بالمنظر ده، طبعا انا اول قرار اخدته ان انا كنت احاول اوفر لها مكان في الرعايه. البنت الجميله دي شفتها لقيت سنها صغير، لقيت البرزنتيشن بتاعها كان كبير اكتر من 10%. مفيش نيوبليزيا عندها، لا هيستوري ولا اي ميديكال ريكورد بيقول ان عندها نيوبليزيا. يعني بالعربي السكور 10 حتى الكلينيكال بتاعها بيقول ان المريضه دي ممكن تعدي، فحرام لازم تعمل كل وسعك فيها. المريضه دي جات لي ايام الحظر للناس اللي عايشه في مصر، ايام حظر الكورونا، وكان الساعه 5. خلاص لو انتم فاكرين الايام الصعبه دي ربنا ما يعيدها تاني، انه الساعه 5 ممنوع حد يتحرك في الشوارع ولازم تكون في بيتك. الحاله دي جات لي العياده كنا تقريبا الساعه 4، يعني فاضل ساعه على الحظر، وانا عايز اوصلها الحسين باي شكل، وعايز قبل ما اوصلها الحسين اكون ضامن ان في سرير رعايه فاضي في المستشفى، لان طبعا برضو الفتره دي كانت صعبه وكل اسره الرعايه تقريبا مش موجوده. فانا استعنت بصديقي الدكتور قدح، الله يمسيه بالخير، قلت له رجاء انا عندي الحاله الوضع كذا كذا كذا،
وعايزين مكان بالعافية كده تشوف لنا أي مكان في الحسين عند حضرتك علشان البنت دي نلحقها. يعني لو البنت دي اتعمل لها ادميشن في الرعاية المركزة، على الأقل هنقدر نمانج بأي حاجة من اللي كاتباهم الدكتورة لميا دي. وبالفعل خدنا القرار. قلت لأخو البنت خد عربية واطلع فورا على الحسين. يا فندم ده في حظر، ده ممكن معرفش نقف في كمين. قلت له اطلع وتوكل على الله وربنا معاك. الناس كانوا في الحسين قبل 5 بالفعل، دخلوا ومشكورين السادة الأطباء عاملين ملحمة في الحسين وقتها في الطوارئ، وكان الدكتور أحمد أدح مبلغهم، وخدوا الحالة وطلعوا بيها على الرعاية وعملوا لها ادميشن على طول. وبعدين كلموني على التليفون قالوا لي ها احنا عملنا الادميشن هنديها ايه بس. وهو دكتور الرعاية مش بيبقى يعني دارس تن قوي او دارس، بس يعني هندي ايه بقى، انت راجل الاستشاري فهتقول لي هكتب في التذكرة. فقلت له احنا عايزين الاي في اي جي. قال لي ما عندناش حضرتك، الاي في اي جي مش موجود، فهندي ايه؟ فانا كان عندي الاختيار بالسايكلوسبورين، لان السايكلوسبورين الى حد ما رابد اكشن شويه. وطبعا الاستيرويدز خرجت بره الجايد لاينز، ما بنديش استيرويدز في الحالات دي، لانه ثبت ان هي بتزود الكوموربيديتي in such patients وما بتعملش اي هيلب في الحقيقه، يعني العيان بيموت. فبالتالي احنا قلت له خلاص احنا هندي سايكلوسبورين، ورجاء حاول تشوف ان الاي في اي جي من اي سورس، من عندك، من هنا نشوف المتبرعين اهل الخير اي شيء، ونلحق البنت دي ولو حتى بجرعه اي في اي جي. بالفعل احنا مشكورين بيت الزكاه اللي قائم عليه شيخ الازهر، ربنا يطول لنا في عمره، صرف للبنت دي دوز من الاي في اي جي، دوز تكفيها يوم. علشان كده قلت لك بلاش الجرعه مكلكعه بتاعتك دي يا لميا، ال 2 جرام دي ناس هتوه. احنا صرفوا لها 25 جرام من الاي في اي جي واديناهم لها على مدار اللي هو اول يوم علاج. طيب دكتور خلصنا تكلفتهم قد الجرعه. ايه؟ نعم. يعني تكلفة عشان بس نبقى يعني على أرض التكلفه الواقع. غاليه، يعني الازازه ال 2 جرام ونص دي انت بتتكلمي تقريبا حوالي 3000 جنيه مصري اكتر. فالكورس ممكن يكلف 30,000 في اليوم الواحد ولا حاجه. فهو تمام. مكلف، هو مكلف. ولكن احنا جبنا ده من بيت الزكاة، واللي ساعدني في ده الدكتور احمد أدح للمرة الثالثة، بشكره وربنا يجزيه خير، لانه ومن احياها فكأنما احيا الناس جميعا. هو تعب معايا في الحالة دي، وادينا الجرعة للبنت فور 1 داي. طب وبعدين هنعمل ايه؟ فنائب الرعاية قال لي طب ما خلاص احنا كده خلصنا اول يوم، تاني يوم ايه؟ قلت له كمل على السايكلوسبورين وهنبدأ نعمل بلازما فريسز. وعملنا مرتين عفوا 3 مرات بلازما فريزز every other day بعد الاميونوجلوبولين ثيرابي بيومين، لان احنا كنا على امل نلاقي وما لقيناش. بدأنا على طول في اليوم الثالث نعمل بلازما فريسز، ان ده اللاست ريزورت اللي عندنا، وما عندناش حاجه غير فصل البلازما. فصل البلازما مكتوب في التريتمنت في الحالات دي. مدى الاعتماد عليه مش معروف، لان النجاح فيه هو كيس ريبورتس زي الحاله دي. يعني الحاله دي لما عدت والبنت الحمد لله بقت كويسه، والدكتوره لميا هتورينا صور بعد للبنوته وهي حيه ترزق دلوقتي. هل البلازما فريسز نجح مع الحاله دي؟ هل هينجح مع حالات تانية بنفس الكفاءه؟ الله اعلم، ما نعرفش. بس ده اللي كان معانا، وعملنا البلازما فريسز والبنت عدت. وكده يبقى اخذت 3 حاجات، ابتداء ماشيه على السايكلوسبورين وقعدت مكمله عليه للاخر. خدت جرعه اي في اي جي لمده يوم واحد، لانه ما لقيناش الجرعه اللي تكفيها 3 ايام او ال5 ايام. وعملنا 3 جلسات من البلازما فريسز every other day، يعني بشكل متتابع يوم بعد يوم. وبكده الحالة عدت. دكتورة لميا ممكن تورينا الصورة بتاعت الحالة بعد؟ الصور after treatment ما شاء الله يعني.
هو طبعا الصورة مش هي الأساس، لكن الأساس إن يجي لك المريض ماشي على رجليه، جاي بيضحك، جاي بيقول لك يعني الحمد لله أنا كويس، مش جاي بالبرزنتيشن الأولاني 4 شايلينه، يعني 4 شايلينه ومش دايخ مش داري بنفسه. لكن هي هنا جاية، سيبك من المنظر بتاع بطنها ده هي جاية ماشية على رجليها كويسة، الدنيا تمام، والحمد لله. ودي حالة حبينا نعرضها النهاردة. فأنا بشكر الدكتورة لمياء جدا على العرض الرائع، عرضك شكرا هايل يا دكتورة لمياء، هايل جدا. شكرا دكتور. أول مرة الحقيقة في حياتي أعمل كيس برزنتيشن، وطبعا كنت متوترة جدا، وبعدين سبقتني جميل، الدكتورة أمل ما شاء الله عليها، صعبت عليا المهمة خالص، كان عرضها رائع. لا ده جميل جميل، لا صعبت ايه، بالعكس ده هي عرضها كان رائع، وعرض كمان رائع جدا. شكرا فليكي كل شكرا الشكر، وإن شاء لحضرتك الله فعلا إن حضرتك أتحت لنا الفرصة دي. حقيقي يعني فعلا فرقت جدا. حسيت ان انا يعني مش عارف، يعني ما كنتش اتخيل ان انا ممكن اعمل كيس برزنتيشن قبل كده، بس يعني اهو بجد بشكر حضرتك جدا على اتاحة الفرصة. الفكرة اكتر من رائعة. لا جميل، وإن شاء الله ربنا معاكي وتبقي معانا في الأيام اللي جاية إن شاء الله، وتعرضوا حالات أكتر وأكتر يعني. ان شاء الله ان شاء الله يا كل دكتور. التوفيق ليكم، كل التوفيق دكتورة لمياء، وشكرا على العرض. فدي كانت حالة جرعة السايكلوسبورين الدكتورة لمياء قالتها من 3 مللي جرام ل 5 مللي جرام بير كي جي. طيب احنا دلوقتي في حد هيعرض تاني، المفروض الدكتورة رنا، كان معاها حالات للعرض، فانت جاهزة يا دكتورة رنا؟ تمام. جود ايفنينج دكتور. جود ايفنينج يا دكتورة رنا انا ولا انا رنا. رنا؟ امال ليه مكتوب اونر 7766؟ ينفع كده يا رنا؟ والله ما اعرف. مش عارف، انا داخله من على اللاب فمش عارفه هو كاتب ايه. دكتورة رنا انت كان ليكي كذا محاولة نعرض، فاكرة؟ وكل مرة تعرضي يعني انا مش يحصل مصدقه حاجة، نفسي والله. الحمد لله. يعني مرة بتهيألي تتأخري في الشغل، مرة توهي في العربية ولا حاجة. الحمد لله حيتينا المرة دي. الحمد لله الحمد لله. اتفضلي يعني يا حضرتك ستي. مشكور، جزاك الله خيرا يعني. الله طيب انا يخليك. كان معايا حالتين، واحده خفيفه خالص وواحده يعني ممكن نقول فيها كلام كتير. تحب حضرتك اعرض الاثنين وابدا بايه؟ كان في ابتدي، لا ما تحرقيش الحالات، ابتدي باللي معاكي، ابتدي بأي حالة، تمام. ادي للناس فرصة تفكر. العرض الهدف منه ان احنا كلنا بنفكر مع بعض. تمام كده الصوره باينه. كده الباوربوينت جاهز. لا راح الباوربوينت. طيب هجيبه تاني، حاضر. هي بتشوقنا الدكتورة. لا انا برضو اول مره اعرض على الزوم ف ثانيه واحده. هو انت بتعملي تشير على الباوربوينت، تشير باوربوينت، وبعدين هتظهر الصورة بالباوربوينت، كبريها وتشتغلي عادي جدا. فين الشير؟ تمام. ظهر. احنا كده شايفين الديسكتوب عندك، يعني المفروض الباوربوينت ما بانش. لا مش باين باوربوينت. طيب كده ظهر. كده ظهر تمام. يلا يا ستي قولي بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. The first case, male patient presented with this lesion 15 هو years ago. كبري الباوربوينت من عندك عادي، يعني اعملي اللي هو الايكون اللي تحت على اليمين دي، اللي هو الشير، اللي هو سلايد شو. ايوه
علشان تظهر بشكل احسن يعني. ايوه كده تمام. كده أوضح. تمام. كده أفضل. A male patient presented with this lesion 15 years ago. The patient received a lot of systemic steroids for a long time. By examination, the patient presented with a small to large, well-demarcated red second area of the skin that is covered with silvery white scales. These lesions are extensive and involve most of the areas of the skin. And on scraping the lesion, it shows pinpoint bleeding, which is Osgood sign. The nail shows subangual hyperkeratosis and onycholysis. By dermoscopy, there were red background with dotted vessels and some scales. Our diagnosis is psoriasis vulgaris. الكيس اقدر اقول عليها كده ان هي دخلت في الاريثروديرما ولا احنا لسه في حيز لا الفلجاري؟ طبعا الكيس كده يعني هو تعريف الاريثروديرما ان احنا نلاقي ريثيما وسكيلينج اكتر من 90% من البودي سيرفيس اريا. الحاله دي كانت يعني وزن نير ان احنا نقول اريثروديرما. والمريض ده فعلا قاعد يستخدم ستيرويدز فترات طويله جدا، كل ما يروح لحد يديله كريمز ستيرويدز بيور، يعني حتى مش معاها فيتامين دي ولا حاجه. فاحنا وزن نير ان احنا خلاص هندخل في حاله اريثروديرما. فالدايجنوزس هنا انا عاجبني قوي ان انت كتبتي سورايسيس فالجاريس على طول، لان هو ما ينفعش تشخيص تاني. هل اقدر احط ديفرنشال دايجنوزس لحاله زي دي؟ لا انا بس كنت محتاره اكتبها اريثروديرما ولا لا. لا تمام، ما اقصدش، هو انت كده مظبوط، انت كده كاتبه سورايسيس فالجاريس وزن نير، يعني خلاص اعتقد لو الحاله دي انتظرت ايام او اسابيع قليله هو اريثروديرما رسمي. طب احنا دكتور في الحالات اللي زي ديت بقى المفروض بنكمل معاه توبيكال مع ندخل بقى بحاجه يعني اقوى شويه من التوبيكال هنا سيستمك على طول. طيب يمكن التوبيكال بتاعك يبقى هو الفوتوثيرابي، لكن هنا سيستمك على طول. هنا في طلبات من الناس ان احنا نقدر بس نعرض لهم الصورتين، يعني الناس عايزه تشوف الصور الكلينيكال بتاعه المريض نفسه. تمام. ارجعي باك، ارجعي باك. ارجع باك السهم لفوق بس. ايوه دي اول واحده. ده ما نقدرش نقول اريثروديرما لانه لا، مش 90% من مساحه جسمه، لكن وزن نير. لو المريض ده استنينا عليه شويه ما شخصناهوش او ما رحمناهوش من الكورتيزون اللي عمال يحطه، هيدخل على طول يا في اريثروديرما يا في باستولار سورايسيس. طيب الافضل بقى يا دكتور الميثوتريكسيت ولا البيولوجيكال على طول يعني او خطه؟ هنتكلم دلوقتي، بس خلصي البرزنتيشن بتاعك وهنتكلم. خلاص هو كده البرزنتيشن خلص. كده البرزنتيشن وقف على الدايجنوز. طيب انا بالمنظر اللي انا شايفه ده، هو لما تيجي تبص على حاله زي دي رجاء لازم تبص على السكالب، على الميوكاس ممبرين، على النيل، لاسباب. لسه جاي لي امبارح بنت، والبنت دي انا هعمل لكم الصور بتاعتها حاله ان شاء الله، يمكن الاسبوع الجاي اعرض الحاله عليكم. بس هي لسه جاي لي امبارح بجد، عندها في صوابعها العشرة اونيكولايسيس واضح جدا، وصاب انجوال هايبركيراتوزس، وبس بمعنى الكلمه، مفيش حاجه تاني في جسمها. ولفت على اطباء كتير، يا دكتور انا عندي فطريات في ضوافري ما بتتعالجش. ده اللي هي بتقوله لي. طب يا بنتي انت عرفت منين ان دي فطريات؟ ما هو كل دكتور بروح له بوري له ضوافري بيقول لي دي حاله فطريات، واقعد اخد في كورسات الاتراكونازول بال3 شهور وبال6 شهور ومفيش فايده. اسيبه واروح له دكتور تاني بص على ضوافري، يقعد يقول لي برضه انا عندي اونيكومايكوزس او عندي فطريات، واخد جرعه الفطريات وهكذا. قلت لها لو سمحتي فك الاشارب. يا دكتور انا شعري سليم، انا ما فيهاش حاجه. لو سمحتي فك الاشارب. فكت الاشارب او الطرحه، لقيت السكالب سورايسيس واضح جدا.
يعني السيلفر سكيلينج والاريثيميتاس بليكس في السكالب عندها ما شاء الله. فربطت ما بين السكالب وما بين النيل وحطيت الدرموسكوب، حالة سورايسيس واضحة جدا، سكالب سورايسيس ونيل سورايسيس، وجسمها ما فيهوش حاجة. خلاص، دي حالة نمرة 1. حالة تانية أنا هبقى أعمل لكم الحالات دي ست مع بعض كده ونعرضهم ورا بعض. حالة تانية جاية بتشتكي من لب دراينس، بس بقالها سنين السنين، يا دكتور أنا عندي لب دراينس وعندي سكيلز، وكل ما أروح له دكتور يديني مرطب شفاه، وعلى هذا الحال. طيب أبص في السكالب، شوية سكيلز بتاعت سورايسيس واضحة قوي بالدرموسكوبي، وأحط الدرموسكوبي على اللبس، الفاسكولار باترنز بتاعت الليب سورايسيس واضحة. اديت لها التاروليمس او الكالسينورين انهبيتورز، الحاله بدات تستجيب. اذا احنا عندنا التيك هوم مسج، حالات السورايسيس رجاء من فوق لتحت، بص على السكالب، بص على الميوكوزا، بص على النيلز، وبص على جسم العيان كويس، قلعه وبص عليه، لانه ممكن يبقى عنده حاجات في الباك هو مش شايفها، جايز عنده حاجات في الثايز من ورا هو مش شايفها. فدي التيك هوم مسج، انه وان كانت الحاله ستريت فورورد دكتوره رنا بتعرضها، لكن خلي بالك من نيلز. كملي صور النيلز يا دكتوره، كملي العرض. النيلز احنا عندنا هنا النيلز واضحه قوي. طيب السكالب كان فيه ليجنز مثلا في الحاله دي، فعلشان كده لما جت هي في الدايجنوزس قالت سورايسيس فالجاريس فول ستوب. هو ينفع اقول ديفرنشال في الحاله دي؟ لا ما ينفعش، ما ينفعش. يعني انا شفت على الشات ناس كاتبه، انا هرجع للشات، ناس كاتبه هنا انه السورايسيس دي اكس بارا سورايسيس وام اف. لا، ده في نيل حضرتك زي ما انت شايف، وفي سكالب ليجنز موجوده. انت هنا بتقطع بالتشخيص، ما ينفعش اقول بارا سورايسيس، عفوا ما ينفعش اقول ام اف. بارا سورايسيس ده كترم عليه اختلاف كبير بين ناس كتير، لكن ما اقدرش اقول ام اف. ام اف ليه؟ هو كلينيكيا من هنا يشبه طب والنيلز؟ فعلشان كده النيل احيانا بيحسم الامر وبيحسم التشخيص. فدي حاله سورايسيس فالجاريس، وهو احنا هنا بنعرضها علشان نستفيد بقى من العلاج. هنعالج ازاي يا دكتوره رنا هذه الحاله من وجهه نظرك قبل ما تسمع وجهه نظر انا؟ والله يا دكتور، هو انا متهيألي ده ياخد فوتوثيرابي ومعاه ميثوتريكسيت. ومعاه ميثوتريكسات، جميل جدا. طيب لكن البيولوجيك بقى ما فيش اي خبرة فيه يعني. جميل. هو طبعا الحاله ديت indicated for systemic treatment على طول، ما ينفعش انت تفكر ان انت تدي لها توبيكال على ايه، وبعدين ما هو بياخد كورتيزون بقاله فتره، ده هو اصلا unstable psoriasis. الانستيبل psoriasis احنا بنعالجه بالميزوتريكسات او بالاسيتريتين او بالبيولوجيكال ثيرابي. لو الحاله مؤهله واحنا عندنا في المستشفى بيولوجيكال، او عندنا ضمان انشورنس، ضمان اللي هو الميديكال انشورنس ده يكفر، نديله بيولوجيكال يا مرحبا. بس للاسف العوائق دي موجوده في بلادنا، فاحنا البيولوجيكس دي خبرتنا بيها ضعيفه جدا. لكن انا في الحاله دي اديت ميزوتريكسات واديت فوتوثيرابي للمريض، والمريض اتحسن جدا جدا. لكن لازم تتابعه كويس قوي، لان العيان ده انستيبل، يعني في اي لحظه ممكن فعلا يبقى اريثروديرميك ويحتاج ادميشن في الاي سي يو، وممكن يبقى باستولار سورايسيس. طيب يا دكتور، بالنسبة للميثوتريكسيت أنا بمشي الكورس قد إيه؟ يعني بخلي العيان يمشي مدة قد إيه؟ الحقيقه عيان بالشكل ده انت مش هتقل ميزوتريكسات عن كذا شهر، يعني انت بتتكلم على 4 شهور ل6 شهور. حتى لو هو كنترولد لازم تدنك ميزوتريكسات لحد ال4 شهور ل6 شهور، ده اقل حاجه. ده هو اصلا بيشتغل ببطء، يبتدي بشغله بعد 6 اسابيع. الكورتيزون احنا مش هنوقفه بالتدريج، انت هتوقفه اتوانس، لان استخدام الكورتيزون في الحاله دي ممكن يدخلك في لا قدر الله زي ما قلنا باستولار سورايسيس او حاجه. فما فيش تدريج في الكورتيزون هنا، هيقف مره واحده. طيب طيب يا دكتور،
بمناسبة السورايسز يعني ممكن اخد حاجة، يعني اخد رأي حضرتك برضو. كانت في حالة جات لي ال10 نيلز بس ما كانوش اونيكولايسس، كانوا كلهم بيتد، وال10 نيلز كان فيهم اللي هو البيتد نيل، ويعني برضو خبرتي قليلة في الدرموسكوب، بس لما صورتهم كان اقرب حاجة يعني ان هو سورايسز، بس ما عرفتش اخد خطوة ان انا ابدأ معاه سيستميك يعني. لا هو بصي، انت هنا في النيلز ما حدش قال نبتدي سيستميك على طول الا لما يبقى فيه كلو قويه جدا ان ده سورايسس. اول كلو الدرموسكوبي لوحده مش كافي، لازم الدرموسكوبي ده معاك ومعاك حاجات تانية. معاك فاميلي هيستوري مهم جدا، يعني قدر العيان ده عنده فاميلي هيستوري للسورايسز وبدأ يظهر النيل بيتنج بشكل قوي، خلاص دي بداية نيل سورايسز عنده. تاني حاجة السكالب اكزامينيشن والميوكوزال ميمبرين، وتقلع على العين تشوفه كويس. وعلى فكرة ده ما بيحصلش في أغلب الأحيان، يعني معظم الأطباء أنت عندك حاجة بيعتمد على كلام بتعتمد على المريض. أنت عندك حاجة في جسمك، لا ما عندكش، طب خلاص، لا ده أنت هتقلعه عفوا وتشوف. يعني المريض يلبس حاجة زي الشورت كده وتشوفه كويس جدا، وتشوف الفليكشرال ارياز عنده، وتشوف لو هي فيميل تشوفي اندر بريست والانتر مامري لاين وهكذا. خلاص. فحته ان انا ابتدي سيستميك لمجرد بيتنج، لا، لازم فاميلي هيستوري، لازم جود اكزامينيشن، ميوكوزا وسكالب، دونت ميس ذس. طيب لو كل ده فري يا دكتور؟ لو كل ده فري، انا اعتقد ان انت قدام حاجه من اتنين: نعمل تريتمنت اندر اوكلوجن للنيل، تريتمنت اندر اوكلوجن، يعني ادي حاجه زي الدايفوبيت واقفل ببلاستر وانس ات نايت، او اعمل انترا ليجنال ثيرابي اللي لو اسعفنا الوقت النهارده المفروض نتكلم عليه. الانترا ليجنال ثيرابي في الايه بقى؟ في النيل ماتريكس، هنا احقن الضوافر، لكن برضو ما ابتديش بدون سيستميك، بدون بينه، علشان اقلل السايد افكت. تمام. صح، انا باوت واي الريسك فيرسس than benefits. عندك حاجه كمان في الباوربوينت ده ولا نخش على الحاله اللي بعدها؟ لا اللي بعدها، بس هوقف طيب. الشير عشان اعرف اجيب التانية. طب بسرعه يلا علشان الوقت بيسرح مننا. لو سمحت يا دكتور ممكن أسأل سؤال؟ اتفضلي يا دكتوره حنان. طيب معلش، في حالة بس سورايسيس برضه أنا بشوفها كتير قوي ماشية على كلوفاكورت وديبروساليك. هنبعد المايك عن عشان نسمع، ماشي يعني بعيدي كده شويه عشان نسمع. تمام. حالات كتيرة بتبقى ماشية على كلوفاكورت وديبروساليك وتبقى ماشية عليها فترة كبيرة من سنين. تمام. ويبقى هم في دماغهم عايزين يكملوا، يعني بما ان انا كنت يعني بشتغل في حاجه فيها تامين وكده، فهم عايزين يكرروا العلاج، هو ده اللي بيريحهم يعني. طب للاسف بقى ازاي يعني نبطله؟ ومثلا في ناس بتبقى مثلا تقول انا خدت الميثوتريكسيد يجي سنه وبرضه ما فيش نتيجه. تمام. والحاله والواحد بقى بيخف البيولوجيكال في اليومين دول عشان الكورونا والحاجات دي. لا هو مش برضه مقفول في المستشفيات معظمها يعني. طب بس واحده الاول. فانا بصراحه مش عارفه اعمل ايه، مش عارفه. انا هقول لك اهو واحده. اول سؤال انت سالتيه التوبيكال ستيرويد نخليهم يكملوا عليه ولا لا؟ لا طبعا، ده انت كده هتدخل عيان في ستيرويد ابيوز، وبالتالي استخدام الاستيرويد بشكل متواصل ده خطأ طبي. لازم تعمله intermittent dosage، او تعمل ما يسمى بالويك اند ثيرابي. يعني لو هو حتى بيتحسن على حاجه زي الساليبات ولا حاجه ماشي بيتحسن، وبعدين ابدا اعمل جراديوال تابرنج لحد ما يستخدمه every other day او يستخدمه 2 days per week او حاجه الى هذا القبيل. لو المريض هيبقى كومبلاي معايا بده همشيه على ده. لكن لو المريض بياخد يرمي انبوبه المرهم وتخلص ويجيب غيرها، فلا انا هديس انكارج such approach، لا ما تحطش ده. طيب احط ايه؟ عندك الكالسينورين انهبيتورز يا اخي، ما هو لاين اوف تريتمنت، على الاقل هترحم العيان من مشاكل الكورتيزون. دي نمره واحد. نمره اتنين، انت لازم ما تنساش الكاروسيل بتاع التريتمنت بتاع السورايسيس. يعني انت بتستخدم حبه الفوتوثيرابي وبتعمل فوتوثيرابي كومباينيشن مع ميزوتريكسات، وبعدين ممكن نوقف الميزوتريكسات ونستخدم النيورال اللي هو السايكلوسبورين، وبعدين اوقف واستخدم الاسيتريتين، وبعدين ارجع ابتدي الدوره من اول وجديد. الدوره العلاجيه لمريض السورايسيس مهم ممارستها، لكن هو استخدم ميزوتريكسات بقاله سنه، خلاص وقفه
وادي اسيتريتين، وقف الاسيتريتين وادي نيورال وهكذا. لكن ما تدنكش insisting on the same medicine. ما تنساش الكيوميلاتيف دوز بتاعه الميزوتريكسات. انا ما اقدرش ادي اكتر من 4 جرام او 4.5 جرام ككيوميلاتيف دوز، ودي ما بيوصل لها العين في خلال 2 أو 3. لكن علشان كده دايما المريض اللي يبتدي ميزوتريكسات رجاء، ودي اتعلمناها من اساتذتنا دكتور عمرو بيه زكي، كان دايما الله يمسيه بالخير ويجزيه عنا خير، دايما يقول لك لازم تجيب ورقه تكتب لقد ابتدأ المريض الميزوتريكسات يوم 1/1/2021 وتمضي عليها وتختمها، تقول له خليها معاك علشان لما يجي لك في 2022 او 20 تعرف هو بادئ ميزوتريكسات من امتى وتقدر تحسب له الكيوميلاتيف دوز. ده برضو مهم. لكن الاستمرار على حاجه زي كده بدون طب كتوبيكال بس هو الكالسينيورين انهبيتور، ما فيش حاجه تاني يمشي عليها كتوبيكال؟ عندك التار بنستخدمه، عندك اللي هو الريتينويدز، ما احنا بنستخدم التازاروتين ده والتازاروتين ممكن يستخدم على كميات يعني في الجسم كتير عادي؟ مش كميات، احنا ما بنتكلمش على المساحات وما بنتكلمش على الحالة دي. الحالة دي طب انا قصدي لو مساحات، يعني معظم الناس بتبقى مساحات كبيرة يعني. لا ما تستخدمش توبيكال على مساحات كبيرة، ده يا اما هيعملوا اريتيشن يا اما هيعملوا مشكلة. وحتى الكالسينورين عفوا الكالسينورين انهبيتورز والفيتامين انالوجز ما ينفعش تحطها على مساحات كبيره، بيحصل لها سيستميك ابزوربشن وبتعمل مشكله. يعني لما الاقي حاله فيها كتير كده في الجسم يبقى لازم ياخد سيستميك. فوتوثيرابي يا دكتوره، السيستميك الفوتوثيرابي المشكله اليومين دول يعني معظمه غالي والناس بتبقى المستشفيات كلها قافله، يعني ما فيش اصلا لازم فوتوثيرابي، والفوتوثيرابي مش غالي، ده في المستشفيات بيتعمل ببلاش. ما انا عارفه حضرتك دلوقتي قافلينها عشان خاطر الكورونا وكده، وحتى لو في العيادات الخاصه اعتقد انه كمان رخيص ما هوش غالي. لازم نشجع العيان على موضوع الفوتوثيرابي. طيب نبتدي الحاله يا دكتوره رنا علشان الوقت. النيل سورايسيس للناس اللي بتسأل لسه شايفها على الشات، قلنا احنا ممكن ندي دايفوبيت اندر اوكلوجن، او يعني اللي هو الكومباينيشن بتوين الاستيرويد والكالسيبوتريول، او ندي الانترا ليجينال في النيل ماتريكس. كان نفسي نشرح الانترا ليجينال النهارده لكن الوقت بيعدي. اتفضلي يا دكتوره. ابدا. Second case, a male patient aged 11 years old presented with asymptomatic lesion on his penis. The patient is only anxious about it, no symptoms. On examination, there were dome-shaped skin papules arranged along the sulcus of the glans penis and on the ventral surface of the shaft of the penis. On the endoscopy, we see white to pink copelestone or grab appearance with dotted vessels in each papule, surrounded by a crescent-shaped white structure. Our differential diagnosis in this case was genital wart, fibroma, or pearly penile papules. Final diagnosis. حاجة اللي قلته طبعا. طيب دي حالة البيرلي بينايل بابيولز. احكي لكم قصة الشاب ده، ممكن نرجع ايوه نثبت الصورة على كده. بصوا في المنظر ده يا جماعة، في هنا جزء معرفش انتوا شايفين الارو بتاعي ولا لا، الجزء اللي هو في الفنترال سيرفيس بتاع البينز، وفي جزء كده على الكورونا بتاعت يمكن هنا صورة الدرموسكوب، لكن لا ارجعي للصورة كلينيكال نفسها. الصورة كلينيكال نفسها هتلاقي على الكورونا بتاعت الكوربس سبونج الجلانز بينز عفوا. ارجعي يا دكتورة بالصورة كلينيكال مش الدرموسكوب، كلينيكال. ارجعي باك. ايوه هنا في الجزء ده اللي فوق خالص اللي تحت صابع ايدي كده على الناحية اليمين، لو دققتوا النظر هتلاقوا البيرلي بينايل بابيولز موجودة. بس انا قالب بايدي كده او العيان يعني خليته يقلب بايده كده على الفنترال سيرفيس ده ليه؟ علشان هو جاي لي خايف ان دي وورت. تخيلوا. فاذا العيان مايندد بان في حاجه اسمها جينيتال وورتس،
وبيسمع حلقه من الحلقات لدكتور ولا حد على التلفزيون، فقال لك بس دي الجينيتال وورز. طب يا دكتور ارجوك طمني، في حد علم عليها اهو كتر خيره، الجزء ده عليه مونومورفيك ليجنز كده وجليسننج بتلمع وبابيولز صغيره بيضه، هي دي البيرلي بينايل بابيول. وطبعا دورك هنا انك تشوف الحاله دي كويس وتبص بالدرموسكوبي علشان تتاكد ان دي بيرلي بينايل بابيولز، ان هي مش جينيتال وورز ولا حاجه. طب انا دوري كطبيب ايه؟ ان انت تريق الشهور العيان، يا عمي دي مش جينيتال وورز، ما تقلقش، انت ما عندكش عدوى، انت ما خدتش العدوى من زوجتك، انت ما فيش مشكله، انت انسان سليم. طب لو انا متلجلج في الرد على المريض هعمل ايه فيه؟ ده المريض ممكن يتجنن، هيسيبك ويروح لغيرك، هيروح لدكتور ثالث ورابع وخامس، وممكن يعني يروح لطبيب عديم الخبره شويه او خبرته قليله، انه يلا يا جماعه هنكويها. تمام؟ فهنا التيك هوم مسج ان انت لازم تبقى مايندد بالبيرلي بينايل بابيولز از ا تيرم، وتبقى مايندد ان لا ده في حاجه كده، وان ده نورمال وموجود في ذكور عاديين جدا، وتري اشور البيشنت وانت ما عندكش حاجه، انت كويس. الديفرنشال دايجنوزس اللي انت حطيتيه هايل جدا. البيرلي بيناين بابيولز تعتبر من واحده من الانواع الفايبرومز، زي اللي هو الفايبرس بابيول اوف ذا نوز والفايبرس بابيول اوف ذا فيس والبيرلي بينايل بابيولز كمان موجود. الدرموسكوبي هنا كمان بيبين خلاص ان ديت حاجه جليسننج، حاجه من اسمها التوصيفي بيرلي بينايل، ما فيش اي درموسكوبيك ساينز للورت، لفيروكا السيرفيس، للاشكال بتاعه الورت المعروفه، الكوبلستونينج او البلاد فيزلز او الدوتد او البلاك بلاد فيزلز، ده مش موجود. فاذا انت بالدرموسكوبي بتديناي الاذر ايه possibilities. بس فالتريتمنت هنا في الحاله دي ري اشورنس بس، مش هتعمل حاجه للمريض. شكرا دكتوره رنا على البرزنتيشن الرائع، ربنا يكرمك. شكرا يا دكتور ان حضرتك اديتنا الله الفرصه، يعني جزاك الله خير. الله يخليك وجزاكي. في حد جاهز بالبرزنتيشن يا جماعه ولا الدكتوره رنا كانت اخر حد؟ دكتور ممكن سؤال بس لو سمحت؟ اتفضل. هو كان في حد علم على يعني ليجن تاني كده وسأل حضرتك عليه، فهل ده ليجن ولا ده نورمال سكين؟ لا ده مش نورمال سكين، ده ليجن. اللي في الفنترال سيرفيس ده برضه بيرلي بينايل بابيول، بس انا حبيت الفت انتباهك الحته اللي على الكورونا اللي على فوق دي عشان تاخد بالك منها وانت بتبص في مناجزه المرض، عينك ما تقعش على البتاع الكبيره دي وتنسى الصغير اللي فوق، بس كده. تمام، يعني هو ده شكل تاني من ايوه دي بيرلي بينايل بابيول واللي فوق بيرلي بينايل بابيول، هو we have one diagnosis here. تمام، شكرا يا دكتور. اللي هو اللون الاحمر واللون الايه اللبني ده او الاخضر. تمام تمام، شكرا يا دكتور. عفوا. في حلقة واحدة يا دكتور بتاع الدكتورة شيرين، بس هي مش عارفة تعرض من اللابتوب بتاعها، فأنا هعرضه من عندي من على الموبايل. طيب ماشي تمام. مين اللي هيعرض؟ دكتورة أمل؟ أمل منصور. يلا يا دكتورة أمل، الله ينور. دكتورة أمل معانا؟ أيوة يا فندم، بجيب الفايل. حاضر بس عشان ماشي. هو زوم ده علم علينا كلنا في الحقيقة، هو بروجرام صعب مع إنه يبدو سهل. treatment of purely benign papules no treatment يا جماعة، reassurance، هي مش محتاجة treatment، مش مرض. ممكن سؤال يا دكتور لو سمحت؟ اتفضلي يا دكتور. نابكن سورايسز في الأطفال الصغيرين بقى لو 6 شهور ولا حاجة، دي نتعامل معاها ازاي؟ نتعامل معاها كعلاج؟ جميل جدا. بص بقى، هي طبعا الفليكشرال سورايسيس له خصوصية تشخيصيا وعلاجيا. تشخيصيا ان انت لازم تبقى مايندد بيه، واوعى تنكر وجوده، اوعى تنكر وجوده، اوعى تقول لا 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 دي تسلخات عادية
وانا هديله بس ايه انتي فانجل وبتاع وكلام من ده. اللي مكتوب في علاجه التوبيكال combination between antifungal and steroid، يعني حاجه something like Dactacort، ده مكتوب على فكره في الليتريتشر، ومكتوب بالكالسي نيورين انهبيتورز اللي هو التاكروليمس والبيميكروليمس. لكن احنا هنا في معضله، انت بتقولي لي طفل ايه 6 شهور، هقدر استخدم التاروليمس او عفوا التاكروليمس او البيميكروليمس في طفل 6 شهور؟ لا ما ينفعش. ليه؟ مش FDA ابروفد، امال هو ابروفد من سن كام؟ سنتين. أيوة. تمام. فبالتالي احنا لازم نوجد من الوسائل العلاجيه اللي تنفعنا في الحاله دي. فانا في الحاله دي اكتب داكتاكورت كويس جدا، واكتب ايموليانت كويس جدا، وممكن ايموليانت في يوريا 10%، واتابع الحاله. وما عودش الام على الداكتاكورت، اقول لها حضرتك هتاخديه اسبوعين وبعدين تجي لي، جت الحاله متحسنه بعد اسبوعين، ابدا اعمل جراديوال ويزدرول شويه للداكتاكورت، اخليه افري اذر داي، وبعدين اخليه خميس وجمعه اللي هو الويك اند ثيرابي، وبقيه الايام بستخدم اليوريا 10%. باينه الصوره يا جماعه؟ باينه تمام. الحالة 23 years old male came to clinic presented by warty lesion, 9 weeks history of this lesion. It is asymptomatic. الصورة بتوضح اهي الليجن، لو كبرتها دلوقتي ايوه باينة. كبريها، الله ينور عليك عشان نشوف. اهي باينة اهي ان هي زقيها عبارة زي أيوة. crater filled with keratin. فلما نشوف الحالة بعد كده بالديرموسكوب، بسم الله الرحمن الرحيم. On examination it show rounded pink elevated nodule 3 في 2 سنتيمتر in diameter، في central hyperkeratosis، في crater filled with keratin. باينة في الديرموسكوب. طبعا صورة رائعة من الدكتور أحمد نوح ربنا يكرمه. هنشوف إن في surrounded by radially arranged blood vessels, hairpin blood vessels، وحواليها هالو. فهي dermoscopic examination فيها hairpin يعني زي البنسة، وحواليها هالو، وفي وايتش هالو حوالين البلاد فيزل دي. في central hyperkeratosis جوه في السنتر بتاع البابيول دي. البوردر of the lesion is slightly pinkish than normal skin. فدي طبعا الديفرنشال diagnosis بتاعها. انتوا شايفين ايه يعني؟ مش عارفه اقول على طول ولا هم هيجاوبوا ولا؟ هو في ناس كتير بدأت هنا تقول ديفرنشال يا دكتوره. في ناس بتقول ليشمانايسيس، في ناس بتقول نوديولار بي سي سي، في ناس بتقول كيراتو اكانثوما، وناس كتير قالت كيراتو اكانثوما، ناس كتير يعني. وفي ناس قالت ليشمانيا. فهو السؤال يعني اللي بيقول ليشمانيا ده بيقول ليشمانيا ليه؟ طيب يعرفنا هو ليه ليشمانيا؟ عرفتوا ازاي انها ليشمانيا صحيح. ايه الباثوجنومونيك فيتشر اللي احنا قلناها وقال لك ان دي ليشمانيا؟ اللي احنا قلناه ان في بين هير بين بلاد فيزل، له بلاد فيزلز وحواليها هالو، وفي سنترال كراتين يعني كراتين فيلد كريتر. يبقى ازاي عرفتوا انها ليشمانيازيس بقى؟ تمام. طيب لو حد قال بي سي سي يا دكتوره امل، لو حد قال بي سي سي في فيتشرز ثانيه للبي سي سي. نعم ممكن يبقى عنده حق لو قال بي سي سي، ولا لا يبقى غلطان قطعا؟ لان ما فيش البي سي سي ما بقاش فيها راديالي ارينجد هيربن الصوره وحضرتك بتتكلمي علشان نشوف الصوره. يعني المفروض البي بي سي بيبقى فيها حاجه زي الليف شيبد ابيرنس، مثلا في جلوبيول اللي هي جراي جلوبيول مثلا، فيها يعني بيبقى في other features في البيزل سيل كارسينوما، انما ما فيهاش الهيربين لوب بلاد فيزلز وحواليها الهالو دي، وما فيهاش سنترال كيراتين فيلد كريتر يعني. مش
جميل. هو البي سي سي لو انا كلينيكالي الحاله دي انا شاكك في بي سي سي، فهي تبقى نودولار بي سي سي. النودولار بي سي سي لما نشوفها بالدرموسكوب لازم نلاقي اللي هو الهول مارك بتاعتها يا جماعه، اللي هي ايه؟ اللي هي الدارك، blood vessels. بس مش حته البلاد فيزلز بس، الهول مارك بتاعها اللي هو الجلوبيولز البلوش اللي هو النستنج. ما هو البي سي سي عباره عن ايه؟ بيزل سيل نستنج ودخلت في الديرمس، فبتشوفها انت بعينك ايه؟ عباره عن جلوبيولز بتختلف في اشكالها. الجلوبيولز دي لونها بلوش، لونها ازرق. وازرق ليه؟ لانها غطست جوه الديرمس، فده الهول مارك. وتشوف بعد كده الوايتش فيلز، تشوف اللي هو البلاد فيزلز زي ما الدكتوره امل لسه قايله، اللي هو الاربرايزنج بلاد فيزلز، وبتشوف حاجات تانية كتير. لكن البلوش جلوبيولز دي هول مارك لازم تتشاف. ده في النودولار بي سي سي. احنا هنا دي قدام نوديول ومفيش ولا فيها حته زرقاء، فاللي بيقول بي سي سي ده هو يعني مايندد ان في حاجه اسمها بي سي سي، لكن الدرموسكوب واضح قدامك مفيش. بالعكس ده هو تيبيكال، اكتر من كده انا ما شفتش. دكتور احمد ممكن سؤال؟ اتفضلي. هو انا ممكن اقول بي سي سي اصلا من غير ما اشوف الديرموسكوبي؟ ممكن اقول بي سي سي بالهيستوري القليل ده، يعني شورت تايم 9 ويكس؟ لا طبعا، ده اجينست طبعا برضو، يعني هو ده اجينست. بي سي سي في اسبوعين دي صعبه شويه، لكن فرضا جدلا انا بتكلم دلوقتي على ديرموسكوبيك بيكتشر بس. لكن كلامك صحيح، ده اسبوعين ده ولا حاجه يعني. لكن الكيراتو اكانسوما في اسبوعين تتشاف. وتيبيكال انا ما شفتش تيبيكاليتي احسن من الدرموسكوبي دي خالص. يعني الصوره دي فعلا تتحط في اطلس زي قال الكتاب، كما قال الكتاب، زي ما شرحت لها لنا كده دكتوره امل كتر خير. طيب دكتوره امل، البرزنتيشن نكمل. differential diagnosis. الدكتورة شيرين كاتبة كيراتو اكانثوما، بيزل سيل كارسينوما، وفي المفروض سكويما سيل كارسينوما، بس هي عايده البيزل سيل كارسينوما. يعني سكويما سيل كارسينوما واحده من الديفرنشال دايجنوز للكيراتو اكانثوما، لان بيبقى الكيراتو اكانثوما معروف ان بيبقى فيها سودو ابيثيليوماتس هايبربليزيا، وبيبقى شكلها يعني في بعض الكتب بتعتبر الكيراتو اكانثوما واحده من السكويما سيل كارسينوما. بالظبط كده، انها سكويما سيل كارسينوما وبيحصل لها ريزولفينج. تمام. انما الثانيه ما بيحصلهاش سيلف ريزولفينج وبتفضل بيرزيستنت يعني، وبتعمل انفيجن وميتاستاسيس. طيب دي عمرها ما تعمل ميتاستاسيس. الحاله دي هنعمل لها ايه يا دكتوره امل؟ التريتمنت اللي هي الكوترايزيشن، وممكن يتعمل لها دي كيراتو اكانثوما وانتراليجنال 5 فلوريراسل، وتعمل لها اكزيشن بايوبسي تو اكسكلود اذر ديفرنشال دايجنوزس عشان نشوف في الهيستوباثولوجي بتاعها هل فيها سودو ابيثيليوماتس هايبربليزيا، هل فيها اتيبيكال سيلز عشان نفرقها عن السكوما سيل كارسوما. هي هيبقى فيها سودو ابيثيليوماتس هايبربليزيا في بعض الانواع، بس ما بيبقاش فيها اتيبيكال سيلز، ما بيبقاش فيها ميتاستاسيس. هل فيها يعني نستنج اوف سيلز في الديرمز عشان نفرقها عن البيزل سيل كارسينوما. بنعمل لها كورتاج وكاترايزيشن، ونعمل لها راديوثيرابي في بعض الاحيان. طيب لو الحاله دي جات لك العياده يا دكتوره امل، خلاص انسي اللي موجود في الكتاب وننسى اللي موجود في التكست، وده جات لك العياده خلاص، هتعملي لها ايه؟ عشان ما يحصلش سكارينج مكانها بشيلها. حلو، هتشيلها بايه؟ قولي لنا هتعملي ايه؟ بكرايو؟ خلي بالك ده في الفيس هنعمل كرايو. ممكن الكترو سيرجري. ايوه ماشي، الكترو سيرجري. طب وممكن نعمل ايه كمان؟ ممكن نحط مش عارفه، ممكن نديلها سيستميك اسيتريتين مثلا. لا الدكتور كريم بيقول ايه؟ طب ما نعملها اكسجينال بايوبسي، يعني نشيلها بالجراحه ونحللها، يبقى اسمنا شلناها. اول اوبشن مكتوب. مش ده افضل؟ صح. انا اعتقد هو ده افضل حل فعلا، بس لو انت عندك خبره بالدرماتولوجيكال سيرجريز. ما عندكش مفيش مشكله، لو في جراح تجميل شاطر يعملها لك يشيلها وحضرتك تحللها، وهو فور ميديكو ليجال بيربس ده الافضل في الحقيقه.
تتشال الابسايد بايوبسي يعني؟ الابسايد خفيف وبجراحة تجميل وتتقفل كده وتتحلل. طيب الكلام ده نعمله لو احنا ما معيناش صورة درموسكوب هايلة زي اللي مع حضرتك دي. لكن في وجود الدرموسكوب ده انا شايف ان الباثولوجي ملوش قيمة. صح. ليه؟ الدرموسكوبي ده واضح وضوح الشمس، تيبيكال، يعني ما هوش مغبش، ما هوش فيه شوية بليدنج كده وعامله لي شوية بلوش هالوز فاقول مثلا لا تطلع BCC، ما فيش حاجة، ده واضحة، ده كيراتو اكانسوما كما قال الكتاب. فدي من حقك تشيلها بالCO2 ليزر، تشيلها بالالكتروكوتري او الالكتروسيرجري، تشيلها لو هي في مكان تاني غير الفيس طبعا بالكرايو زي ما حضرتك قلت يا دكتورة أمل. عشان لو اتعمل نعم، عشان لو اتعملنا كرايو في الفيس بيعمل هايبوبيجمنتيشن ولا ايه؟ ايوه صح، زي ما انا قلت لكم قبل كده فعلا هو الكرايو في الفيس مش مستحب مع الناس القمحيين اللي زي حالاتي كده، هيعمل هايبوبيجمنتيشن ويبقى شكلها وحش جدا للعيان. فبالتالي يبقى انت هنا معاك الحقوق العلميه وكل حاجه انك تتعامل معاها على طول، انت مش محتاج باثولوجي. وده قيمه الدرموسكوب في الحقيقه. لو ما معكش درموسكوب في الحاله دي، لا، المانجمنت هيختلف، مش هتقرب لها، هتتشال إليبس وتتحلل بالبساطه عشان تعرف تتاكد 100% وتقطع الشك باليقين. فهنرجع الصور تاني يا دكتوره لان الناس طالباها، ارجعي كده معلش يشوفوا. بتسال ناس تسيبها تعمل سيلف ريزوليوشن، بتهيألي لو اتثابت هتعمل سكارينج لو اتثابت فظيع صح؟ بالظبط، ما تسيبهاش، حاول تعمل لها مانجمنت. ممكن تحقنها انتراليجنال 5 فلورويراسيل، وعلى فكره من انجح العلاجات في الكيراتو اكانثوما، من انجحها فعلا. نكبر الصوره الكلينيكال، بص كده الحاله جايه لي بالمنظر ده شاب زي الورد جايه له دي وبقى لها اسبوعين يا دكتور. بالصوره الاكلينيكيه دي الكريتيريفورم لايك نوديول، كريتيفورم لايك نوديول في الفيس وسادن ابييرنس او اول اوف سادن او بقى لها اسبوعين، خلاص دي كيراتو اكانثوما تيل يو بروف اذروايز. من بعيد ممكن اشك هل هي نودولار BCC، لما تقرب بنظرك مفيش يا اخي البيدد ابييرنس بتاع اللي هو الايدج بتاعها، ومفيش، بالعكس ده السنتر كله كيراتين، السنتر كله كيراتين. نجيب الدرموسكوب يا دكتور، هتحط الدرموسكوب عليها الكونتاكت درموسكوبي او نون كونتاكت، هتلاقي الكيراتين مليان في النص والبلاد فيزلز المميزه جدا اللي هي الهيربين واللوبس وحواليها الوايتش ستراكشرز دي. بس خلاص ده كما قال الكتاب بالكيراتو اكانثوما. فخلاص تبدا تاخد الديسيجن بتاعك في الحاله دهيت وتعالج راسا، انت مش محتاج بقى هنا ايه تاخد باثولوجي. طيب فرضا جدلا، وده اخر سؤال على الحاله دي قبل ما ننهي، انا هاخد لها باثولوجي، اخده ازاي؟ هناخده إليبس واحط الإليبس زي ما هو في الفورمالين وابعته للدرماتو باثولوجيست؟ لا، لازم اقول له يقطعها من فوق يعني بالطول مش بالعرض، يعني يقطع اللي هي الكيراتين فيلد كريتر. ايوه الله عليكي، صح كده، تسلم، يسلم الله بقك يكرمك دكتور، والله ربنا يكرمك، انت خير المعلم والله، ربنا يسعدك يا رب. الله يكرم حضرتك. لازم نقسمها، يبقى انا هاخد حته النسيج كده وبالمشرط اقسمها واخد نصها احطه في الفورمالين وابعته للباثولوجيست والنص التاني ارميه، لان لو بعتها زي ما هي وجيت تكنيشن يقطع، التكنيشن بيقطع من اي حته، من فوق او من تحت مش عارف، لكن انا هاجي اعمل لها قطع من النص واعمله علشان التكنيشن يقطع مطرح قطعتي، تقوم تبان تحت الدرم، عفوا الميكروسكوب للدرماتوباثولوجيست تبان اوضح، ويبان البيرلز، الكيراتين بيرلز تبان او الهورني بيرلز تبان، ويقول لك يعمل كورليشن مع الكلينيكال ويقول لك ديت كيراتو اكانثوما. لكن لو سبتها عفوا بعبالها كده ممكن يقول لك سكوماس سيل كارسينوما، يعني ده هي سكوماس سيل كارسينوما اهي تحت الميكروسكوب وهيتلخبط. تاني العينه يا كريم
هتاخدها إليبس، طلع الإليبس في إيدك أهو، خلاص ده الإليبس أهو حضرتك. هتقوم جاي من النص كده بالمشرط واخد نصين، واخد نص لونجيتيودينال كده، واخد نص وحطه في الفورمالين ونص التاني تخلص منه. ليه؟ لأن النص اللي أنت هتاخده هيتقطع، التكنيشن هيقطعه كده مظبوط من الناحية القطعة أو من الشطرة اللي أنت من واخدها. فوق لتحت. نعم؟ من فوق لتحت، يعني مش من العرض، من فوق لتحت، بحيث ان ياخد السيرفس وياخد البيز، صح كده؟ لا مش بس كده، انه يقطع كمان من الكريتيفورم سايت ويدخل تمام. بالسكشنز كده، يعمل سيريال سيكشنز والايه والاكزامينر يبص عليه. لكن لو قطع من الناحيه الثانيه من ناحيه الجلد السليم هو ضاع، يعني هيتوه، الباثولوجيست هيتوه لو ما كانش اكسبرت، مش هيجيبها قوي. خلاص. فانا بشكر حضرتك جدا يا دكتوره امل على العرض الجميل، عرض والله. شكرا لحضرتك والله، كتر الف خير. الله يخليكي. كده احنا النهارده عرضنا حالات حلوه، حالات جيده يعني، حالات انفلاماتوري وتيومرز، وبشكر كل الناس اللي حضروا معانا النهارده وعرضوا الحالات. انا الساعه دلوقتي 12 ل 5 وفي ناس زهقت يعني اكيد. انا عايز اشرح الانترا ليجنال ثيرابي. حضرتك ابدا والله. الله يخليك، الله يخليكي، بس يمكن في ناس عايزه تنام. فانا جاهز والله، انا ممكن اشرح الانترا ليجنال لو حابين، لو حابين اشرح حابين طب دكتور ممكن بس سؤال على السريع، بس سؤال معلش، هل التين ريكرنت، وهل في ناس اقدر يعني اخمن ان هم عرضه ان هم يجي لهم تين؟ يعني لو حد مثلا جاله ارسيما مالتي فورم قبل كده، هل ده يبقى عرضه ان يجي له تين؟ معلش النقطه دي وضحها لي. والله هو التن ريكرنت دي انا ما اقدرش اجاوب عليها. انا كل الحالات اللي شفتها تن في حياتي كانوا 8، ولا اعلم حد منهم جاله تن تاني. ما اعتقدش، ده هم هتلاقي عندهم بقى فوبك من الادويه. الناس دي هتبقى فوبك يا دكتوره دين من الادويه يعني بعد كده في حياتهم المستقبليه، لما بيعرفوا ان هو الموضوع كان ريليتد تو دراج يعني. فكونه ريكرنت دي ما اقدرش اجزم بيه. ما اعرفش الصوت بس يا جماعه، الصوت كده. لكن حته الناس اللي هم اريثيما مالتي فورمي هل هم اكثر عرضه للتن؟ برضو ما عنديش معلومه تؤكد او تنفي هذا الكلام. تمام. دكتور استاذن حضرتك. تمام، شكرا جدا. اتفضل اتفضل. انا لمياء. هو بالنسبه لسؤال الدكتوره، كنت قريت في بولونيا، هو طبعا كان في ناس لقيتها سائله على الشات امتى بيظهر الاعراض بتاعه التن افتر اكسبوجر تو دراجز. هو البيريود اللي مكتوبه من 1 ويك ل 3 ويكس. كنت قريت في بولونيا انه up to 6 weeks كمان. الري يوزج اوف دراج بيقلل لي البيريود دي، ممكن تبقى 2 days مثلا. بس لا انا اتلخبطت، لا ده مش معناه ان هي ريكارنت تن اظن. لا هو يعني بصي، هو اعتقد المريض اللي هيجي له التن من دواء معين هو عنده idiosyncratic reaction، بيسموه كده idiosyncratic toxic reaction للمولكيول ده. فلو شافوا تاني اعتقد ممكن يجي له تاني. ده theoretically. لكن هل انا عندي علم مؤكد بده؟ الله اعلم. هل في حالات ريبورتد بكده انه جاله تن في حياته وجاله تن تاني بعد شويه؟ برضه الله اعلم. انا ما عنديش علم، اللي عنده معلومه ممكن يقولها لنا. وطبعا مشكوره يا دكتوره لمياء على حته الاسابيع دي، لان في ناس مايندد ان هو خد الدواء النهارده فلازم يجي له تن بكره او بعده. لا يا جماعه، ده ممكن 3 اسابيع وممكن اكتر. في بعض الاوثرز بيقولوا 6 ويكس. في سؤال كمان يا دكتور لقيته متكرر على الشات، ايه الفرق بين ستيفن جونسون سيندروم والتن؟ معروفه، قولي لو عارفه. في صوت زن. معرفش الريتم شويه. الفرق بينهم زي ما قلنا ان الاثنين واحد، الباثولوجي واحد، الباثوجينيسيس واحد، الانفوسر واحد، الدراج. بس كل الحكايه ان انا لو لقيت الجسم في 10% بس انفولفد ظاهر فيهم الليجن، هقول عليه ستيفن جونسون سيندروم. لو لقيت اكتر من 30% يبقى
هقول انه 10. طيب حلو. لو لقيته في النص بين 10 و30 يبقى هقول انه ستيفن جونسون سيندروم 10 اوفرلاب. اوفرلاب سندروم. فهما الاثنين ديزيز واحد، هو بس الحكايه في الفرق في السيفيريتي او في الانفولفد بودي سيرفيس اريا. تمام. طب هسألك انا سؤال. جالك عيان بالبرزنتيشن ده الميوكس ممبرين افكتد والداسكي اريثيماتس باتشز في جلده واقل من 10%، ده يبقى مريض ايه؟ اقل من 10 ده يبقى ستيفن جونسون او 10 في بدايه البرزنتيشن. يبقى احنا هنا لن خليني اقول 10 طيب والبودي سيرفيس اريا اقل من 10%. جايز، ما انا بقول لك في الايرلي برزنتيشن يعني تاني يوم هيبقى البادي سيرفيس اريا 20%، تالت يوم هيبقى 30%. اذا حاله لستيفن جونسون سندروم التيك هوم مسج من كلامي لا يقطع بتشخيصها الا بعد ما تحجزه في الاي سي يو. حلو. وتتابعه يوم ورا يوم ورا يوم. انا بتابعه وببتدي احس انه لا، ده مفيش نيو ليجنز بتظهر، مفيش مساحه سطح اكتر بتبقى افكتد في المريض ده مهم جدا. وابتدي اعالج الستيفن جونسون سندروم، وعلى فكره الاي في اي جي من ضمن علاجاته برضه. خلاص. لكن ما تنساش ان التن مش لازم يجي لك يخبط على الباب ب 30% بادي سيرفيس اريا. ده بعد كده نقدر نقول فور فيوتشر كلاسيفيكيشن. لكن العيان هيبقى ويتش اوف ويتش، هيدنه ستيفن جونسون سندروم ولا هيكمل ويوصل للتن، الله اعلم. فلازم تحجز العيان من البدايه في اي سي يو وتجهز الاي في اي جي. ده برضو مهم. تمام تمام. لكن بس انا قصدي مظبوطه، انا قصدي انه ليه لو انا جالي البيشنت واقل من 10% بودي سيرفيس اريا انفولفد، تمام، فهقول عليه ستيفن جونسون سيندروم وانا مايندد انه ممكن يحصل له يقلب ل 10. برافو عليك، صح. ده اللي اقصد اقوله، ان انت لا تقطع ولا تجزم انه ستيفن جونسون وتحلف بالله وتسكت. ما هو جايز يكمل ل 10. فلازم الحاله يتم التعامل معاها سيريسلي كانه 10 تماما، كانه 10 تماما، لانه هو ممكن بالفعل يبقى 10. صح كده؟ بس والله حجزناه وبعدين ما قلبش بقى بالبادي سيرفيس اريا ده وكده، خلاص يبقى الحمد لله. ونبدا نعمل الايه، ندي العلاج وخلاص على هذا الامر. تمام. بس كده. فانا لقيت طلبات على الشات، الناس بتقول ناجل الانترا ليجنال لان هو فعلا محاضره مهمه للاثنين الجاي عشان يبقوا مركزين. خلاص. دكتور لو سمحت. وناس بعت على الشات ان هم عندهم شغل الصبح. لو سمحت، لو حاله جنرالايزد لايكن وانا كنت مديها ستيرويد 40 مللي جرام فور 2 ويكس يعني، الليجن بدات تبقى كويس سبسايد يعني، وبقى فضل هايبو يعني بيجمنتيشن لونه بني كده، بس انا صراحه خفت اوقفه مره واحده فسحبت 5 في 5 يعني بقيت قد. فهل يعني لا قدر الله لو ظهرت نيو ليجن تاني يعني اعمل ايه؟ ولا بصي ولا انا كنت سحبت مره واحده، كنت وقفت مره واحده، ولا حاجات بتزقزق يعني الصوت. انا مش عارفه صح انا كنت اسحبه مره واحده ولا اقلل بالتدريج. طيب دكتوره حنان، احنا مش هنسحب مره واحده، وبعدين العلاج كده غير كامل. انت بتقولي acute generalized lichen planus، مظبوط؟ انا عملت التحاليل كلها سليمه، ما فيش ما اقصدش لا هنقفل المايك بتاعك. ديرموفيت اديت لها تويكال ديرموفيت، وبرده ده برده مش كامل. انا هقفل المايك بتاعك لانه بس في صوت واسمعيني. اول حاجه، انت acute generalized lichen بنعالجه بالتوبيكال ستيرويد، بالسيستميك ستيرويد، وبالفوتوثيرابي. برضه دور الفوتوثيرابي، في ناس يا جماعه شايله الفوتوثيرابي من دماغها خالص، مش عارف ليه. الفوتوثيرابي هنا مهم جدا، تحديدا الناروباند وممكن البوفا كمان. لكن المكتوب في الكتاب ناروباند الاكيوت جنرالايزد عفوا لايكن بلانس. فبالتالي لازم تديله الفوتوثيرابي، هو العكازه اللي هتتعكز عليها لما تبتدي تسحب الاستيرويد، علشان ما يحصلش نوع من انواع ريلابس. خلاص.
فالفوتوثيرابي هنا مهم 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 في الاكيوت جنرالايزد لايكن بلانس. اتمنى ان الاجابه تكون وصلتكم. طب لو حصل ريلابس يا دكتور من غير ما يعني من غير ما كنت انا مديها الفوتوثيرابي اعمل ايه لازم يعني؟ تدي العلاج كله. هترجعي تزودي الجرعه تاني بتاع السيستميك ستيرويد. بس انت لما بتسحبي بعقلك انت ايه العكاز اللي نتعكز عليه هنا في الحاله دي؟ ما احنا متعودين ان في ستيرويد وستيرويد سبيرنج ايجنت معايا، علشان لما اسحب الاستيرويد يبقى في حاجه تانية شغاله مع المريض وبتسبسايد الانفلاميشن ده. فالنارو ممكن بقى ادي هنا. بلاكونيل؟ نعم ممكن ادي بلاكونيل مع الاسترويد يعني؟ مكتوب واي نوت مكتوب. مش بس كده، الاسيتريتين كمان مكتوب. الصوت عندك بس المايك عامل مشكله. الاسيتريتين كمان مكتوب. الاسيتريتين مكتوب في حالات اللايكن برضه. فلو العيان ميل مش فيميل اقدر اديله اسيتريتين، خلوا بالكم من ده. لكن لو العيانه فيميل موضوع الاسيتريتين في الفيميلز ده لازم بقى يبقى يا اما صغيره قوي يا اما كبيره وعدت السن، علشان موضوع التشايلد فيميل بيرنج بيريود مزعج مع الاسيتريتين. طب سؤال اشكركم كمان يا شكرا دكتور معلش، جزيلا. سؤال بس معلش كمان. هو الاسكابيتك نوديول لو في طفل 5 سنين مثلا ايه افضل علاج ليها لو في البينس يعني؟ في البينس كده وعامله في اتشنج جامد وادمتس وكده، ايه افضل الاسكابيتك نوديولز ديت عباره يعني اولا لازم نقدم علاج اندر امبريلا اوف يعني حاجه انتي سكابيتك ميديكيشنز. يعني هعتبر ان العيان ده سكابيتك برضه وهعمله الاكتوميثرين او وات ايفر. لكن الاسكابيتك نوديول لازم لها توبيكال سوبر بوتنت ستيرويد، واحيانا بندي سيستميك ستيرويد معاها كمان. يبقى سيستميك ستيرويد توبيكال سوبر بوتنت، وبعدين لو ما فيش ريسبونس ممكن اعمل بالانتراليجنال ستيرويد فيها خلاص، وممكن ااد الدابسون خلاص. دي اللاينز اوف تريتمنت اوف سكابيتك نوديولز اللي هي البوست سكابيتك نوديولز. لكن انا بتعامل مع الحاله لحسن يكون لسه ستيل عنده المايت موجود في جسمه، فلازم كل العلاجات دي اندر امبريلا اوف انتي سكابيتك ميجرز. اي سؤال من حضراتكم، اي استفسار؟ طب اللي هو معلش الترانزيانت بقى كانسوليتك اللي هي حضرتك قلت التي اي دي دوت، وايه التريتمنت بتاعه المفروض الافضل ليه برضه يعني؟ لو طب هو انت شفت حاله تاد؟ انا شكيت في حاله بصراحه مش احسن شكيت يا دكتوره. التاد ده انا شفته في حياتي مرتين اتنين. لا والله. كانسوليتك ديرماتوزس طبعا. خبر ابيض. هو انت هتدي علاج كده بالشك؟ لو النبي الله يسترك. احنا الحالات دي لازم لها باثولوجي. فالتاد يعني ده ما ينفعش يتعالج ما فيش حاجه يا جماعه في الطب اسمها ثيرابيوتيك تيست الا في امراض قليله جدا، يعني على راسها الدي اتش مثلا. لكن غير كده لا، ما تلجأوش للوسيله دي في التفكير او في العلاج. التاد طبعا مكتوب فيه لاينز اوف تريتمنت كتيره، من ضمنها السيستميك ستيرويد، من ضمنها الريتينويدز، وطبعا هي ريسيستنت تو ثيرابي بشكل عام يعني. أشكركم شكرا جزيلا. بشكر الناس اللي شاركت معانا النهاردة. أحب أشكرهم بالاسم: الدكتورة أمل، الدكتورة لمياء، الدكتورة رنا، والدكتورة أمل منصور. بشكرهم بجد على العرض الرائع. أسعدتونا بالجلدية وحببتونا فيها وخلتونا نراجع معلوماتنا تاني. هنحاول نقرا يا جماعه ده ثيوريتيكالي اللي سمعناه النهارده. ده كان نفسي اشرح لكم الانتراليجنال استيرويد النهارده، بس الوقت اتاخر. عرض الحالات احنا كده بقى لنا ساعتين و5 دقائق. ان شاء الله الاثنين الجاي انا مش هعرض حالات كلينيكال دكتور معلش ممكن سؤال؟ اثنين في الاخر كده وندي الانتراليجنال استيرويد. قولي يا منى اتفضلي. حضرتك بالنسبة للحالة الأولى احنا العلاج بتاعت اللايكن بلانا هندي توبيكال سترويد. طب حضرتك كنت بتقول ان احنا الديرموسكوب بيفيد في يعني زي بنعمل منه زي ستيجنج وكده. طب هيفرق في ايه لو هي اكتف؟ يعني ازود علاج مثلا ايه تاني؟ هي اكتف فانا هدي سوبر بوتنت ستيرويد في اللايكن، لان اللايكن ريسيستنت تو ستيرويد جنرالي. لكن لو هي حطيت درموسكوبي ولقيت الساينز اوف اكتيفيتي دي قلت جدا، يعني الفاسكولار باترن قليله، البيجمنتيشن بقى بلويش جرايش شويه،
حته الويك هامزسترايا قلت في السيكنس بتاعها، فانت ما انتش محتاج تدي سوبر بوتنت ستيرويد هنا. ممكن تدي ستيرويد خفيف مودريت يعني، او بنسميه اوف مودريت توبيكال ستيرويد، او حتى تدي كالسينورين انهبيتورز، لان الموضوع ما هوش في الاكتيفيتي العاليه جدا، لكن شفتها ولقيت اكتيفيتي عاليه فتدي السوبر بوتنت ستيرويد. فبس فده بيوجهك هتدي ايه. طب معلش مدة قد ايه يا دكتور؟ مده قد ايه؟ احنا بندي الاستيرويدز اتليست 3 ويكس، والمفروض بتعمل ري اسسمنت للعيان بالدرموسكوبي. فالدرموسكوبي كمان بيوجهك العيان هنا الانفلاميشن بيسبسايد ولا الانفلاميشن ذا سيم، العيان هيكتفي بالتوبيكال ولا هنديله سيستميك. طب لو انا مش معايا درموسكوب. لازم يبقى معاك درموسكوب. ما هو ده التيك هوم مسج النهارده. يعني ده انا التيك مش هوم معايا مسج. درموسكوب. ما هو انا بقول لحضرتك التيك هوم مسج ان الدرموسكوب ده تول تساعدك في تقييم الحاله كويس. كده هتعتمدي على عينك بس، هل الحاله فيها الفايوليشس كالر، اللون المحمر ده بتاع الاكتيفيتي، ولا الحاله بقت بيجمنتد وبقت خلاص اللي هو اللي بنسميه كده بوست لايكن. اعتمدي على عينك بقى في الحاله دي بس طب خلاص. معلش يا دكتور، ممكن حضرتك بعد كده تبقى تقول لنا مثلا على انواع الدرموسكوب وافضل نوع ممكن نجيبه، ممكن يعني نلاقيه مثلا فين او كده؟ حاضر عيني الف حاضر. الف شكر يا دكتور. حاضر تحت امر. الله يا جماعه يخلي حضرتك. لو حد يحط الجروب لو حد يحط لينك الجروب على التليجرام علشان الناس بتسأل عليه، انا مش عارف احطه. دكتور قبل ما بعد اذنك ممكن اخر حاجه بس. مش عارف. قولي يا امل. هو يعني ممكن يكون مدخل المحاضرة الجاية، أنا مش عايزة إجابة المرة دي، بس أنا كنت يعني سمعت كده إنه ممكن نستخدم الفايف فلوريراسيل والبوتوكس in combination مع الكورتيكوستيرويد في الانتراليجينال انجكشن اوف كيلويد. فلو في حاجة ممكن يبقى مثلا برضو في الايكويشنز اللي حضرتك إن شاء الله هتقولها لنا، يعني نعمل حسابنا في البوينت دي عشان ونشوف، وحضرتك تقول لنا برضو نتائجها ايه معاك وكده يعني. لا حاضر حاضر. شكرا هنتكلم يا على دكتور. حاجات كتير غير الاستيرويد بس. يعني تمام. الموضوع مش استيرويد، ده في حاجات تانية كتير، وعلى فكرة سهلة جدا، وناس كتير ما مش مايندد بيها. يعني في تمام. ناس ده حقيقي. مش مايندد بيها ان ده ممكن نستخدمه، ممكن يجيب نتائج حلوه ويعمل معاك شغل كويس جدا. فان شاء الله الاثنين الجاي هيبقى انترا ليجنال ثيرابي عموما وبس. يعني ممكن نعرض حلقه او حالتين كلينيكال في الاخر، وانا اللي هعرضهم بنفسي علشان اعرف امانج الدور. تيك هوم مسج للناس اللي بيعرضوا في الاخر: يا جماعه انتوا هايلين جدا، اشتغلوا على نفسكم في حته الوقت، ازاي اقدر اعرض اكبر قدر من المعلومات في اقل وقت ممكن. لان انت ان شاء الله لما تروح تعرض في مؤتمرات الجلديه يعني لازم انت مقيد بوقت، فشطارتك ان انت تعرض كم من المعلومات هايل وجميل وبشكل سلس في وقت قليل. والسلايدز كمان ما تبقاش مضغوطه بالكلام قوي، لازم الكلام يبقى قليل. لازم نعمل كمان اشكال تفكر القارئ او اللي بيتابعك بالحاجات دي او بالعلم اللي انت حطيته يعني. فشكرا جزيلا. اي سؤال قبل ما نقفل؟ لينك يا دكتور الجروب يا احمد. جماعه، حد يحط اللينك. يا دكتور احمد بعد اذن حضرتك، اتفضل. هو محاضره الهير فولينج حضرتك كنت قلتها تاني؟ هو محاضره الهير فولينج انا قلتها، وللاسف ما تسجلش منها غير جزء صغير على قناه اليوتيوب. يعني تسجل، حاولنا نسجل بس سجلنا متاخر شويه فعذرا يعني. لكن هي موجوده على قناه اليوتيوب، وممكن نعيدها تاني للناس اللي ما حضروهاش ان شاء الله. هو انا حضرت الجزء وبعدين حصل مشكله في اللاب، حضرتك عدتها في الاسبوع اللي بعديه؟ احنا عدناها الاسبوع اللي فات قلناه. تمام خلاص ماشي شكرا. تمام كده. حد معاه اللينك يا جماعه بتاع الجروب يحطه على الشات. لينك التليجرام قبل ما اقفل يا جماعه الشير.
لو حد يعرف يحطه يعني. دكتورة مروة حطته، شكرا جزيلا. شرفتونا، احنا في ناس كتير من ليبيا معانا، فانتوا شرفتونا، وان شاء الله نكون مع بعض في الايام اللي جايه، وربنا يجعلها ايام خير يا رب يا رب. ان شاء الله الاسبوع الجاي مع الانتراليجنال ثيرابي. شكرا جزيلا، ولا روحوا ناموا، طولنا عليكم. شكرا، السلام عليكم ورحمه الله.